بيبدأ المسلسل بفاساي، بنت جميلة عندها 25 سنة، بتشتغل في مجلة فنية وشاطرة جدا في شغلها وبتساعد كل زمايلها. ونعرف ان عندها حبيب واللي هو ايد، ومرتبطين بقالهم اكتر من 10 سنين، ويبان انها بتحبه قوي. والنهاردة يكون يوم مهم بالنسبة لها لانه اخيرا اتخرج، وده يوم مناقشة الدكتوراه بتاعته. فتروح له وهي معاها ورد وسعيدة علشان تحتفل معاه بعد ما يخلص، ولكن قبلها تروح تقابل فاي صاحبتها المقربة. وفاي اول ما تشوفها تظبط لها الميك اب بتاعها وتعرفها انها سمعت ايت وهو بيقول انه هيتقدم النهارده للبنت اللي بيحبها. فافا تفرح قوي لانها اخيرا هتكون معاه بشكل رسمي. واول ما يروحوا يتم اعلان نجاح ايت في بحثه، ويكون هيتعين كمان على طول في مستشفى خاصه للدكتور المشرف على بحثه. لا، ويتعين كمان رئيس قسم الجراحه في المستشفى. ويجي وقت ان ايت يعلن عن اسم البنت اللي بيحبها ويرتبط بيها. ففا تتحمس جدا وتطير من فرحتها، لكن تتصدم لما تلاقي ايت الواطي بيتقدم لكوان بنت الدكتور استاذه، ويقول قدام الكل ان هي دي الانسانه اللي شجعته وتعبت معاه الفتره اللي فاتت. وطبعا نفهم انه ولا بيحبها ولا حاجه، وانه ارتبط بها مخصوص عشان يكسب كل الصلاحيات دي من وراها. والصدمه تكون كبيره جدا على فا، وقلبها يتجرح، وفاي تزعل عليها جدا. وفا تخرج وهي مش فاهمه هي غلطت في ايه عشان ايتي يجرحها كده. ففاي تواسيها وتقول لها ان غلطها الوحيد انها حبت الانسان الغلط. ولما تاخدها تروحها على البيت، فساي ما ترضاش تحكي لباباها ومامتها على اللي ايت عملوا معاها عشان ما تزعلش حد فيهم. ونوت صاحبتهم التالتة تتصل على فاي وتعرفها انها مش هتقدر تسافر معاها على اليابان لان قريبتها ماتت. ففاي يجيلها فكرة انها تاخد فاساي معاها بدلها، اهي تغير جو بدل ما تقعد هنا واهلها يلاحظوا حزنها. ففا تشوفها فكرة مناسبة وتوافق. على الجنب التاني في اليابان يظهر دانيال، اللي اول ما اي حد يشوفه يبتسم لا ارادي من وسامته وكاريزمته. لكن تحت وسامته المبالغ فيها دي نعرف انه زعيم مافيا في اليابان، وعصابته مشهورة باسم التنين الذهبي، ويكون ماشي وراه طول الوقت رجالته اللي مش بيفرقوه ابدا. فهو يبان عليه الحزن واطلب منهم يسيبوه لوحده، وحزنه ده يكون بسبب ان ده يوم ذكرى وفاة حبيبته بوتان. فيفضل يفتكر ذكرياته معاها وانه قد ايه كان بيحبها. ولكننا نتصدم اكتر لما نلاقي حبيبته فيها شبه كبير جدا من فاساي وكانها توأمها. ونتصدم اكتر لما يفتكر ان بوتان ماتت مقتولة على ايده، ولكنه ما يبانش هو قتلها ليه. تاني يوم فاساي وفاي يسافروا على اليابان، وفي نفس الوقت يوصل كمان على اليابان تشان مينج صاحب اجمل غمازات. ورغم غمازاته الا انه هو كمان رئيس عصابة في هونج كونج، وعصابته مشهورة باسم النمر الابيض. وياخد باله من فاساي وهم في المطار، فيبان ان هو كمان يعرف بوتان فيفكرها هي. فيبعد عن رجالته ويطلع يجري وراها علشان يتأكد من اللي هو شايفه، ولكنها تمشي وما يلحقهاش. ويبان ان مينج جاي على اليابان مخصوص عشان دانييل. ونفهم ان دانييل معاه كتاب اسمه الكتاب الاسود، والكتاب ده متسجل فيه كل الاعمال الغير قانونية لعصابة النمر الابيض بتاعه مينج. فهو يكون جاي علشان ياخد منه الكتاب قبل ما دانييل يسلمه للشرطة ويتقبض عليه هو ورجالته كمان، لانه عايز يقتل دانييل. وافتكر زمان لما كانت العصابة تحت رئاسة ابوه، كان راجع على البيت واتفاجئ هناك لما لقى رجالتهم مرمية ميتة في كل جزء. وتيان كونج الدراع اليمين لابوه هو الوحيد اللي كان عايش، ولكنه كان متصاب. وعرفوا ان عصابة التنين الذهبي هي اللي عملت فيهم كده. ولما مينج يروح يطمن على ابوه واخوه، يلاقيهم هما الاتنين متعلقين مشنوقين. فمينج وقتها انهار جدا، وعاش السنين دي كلها حقد على دانييل، ومستني الفرصة المناسبة اللي هيقتله فيها علشان ينتقم لاخوه ابوه. ونرجع لفاي اللي تفضل تخرج فاساي وتفسحها وتضحكها وتاكلها عشان تخرجها من حزنها، وتنصحها انها ما تعيطش تاني على اي راجل، بالاخص راجل خاين زي ايت. ونروح لدانيال اللي يكون بيتكلم مع بياو صاحبه ودراعه اليمين على الكتاب الاسود، ويقول له انه هيسلمه النهارده للشرطه، وكل الكلام ده يكون قدام سواقه. فالسواق يطلع خاين وينقل اللي سمعه لعصابه النمر الابيض، ويعرفهم بالمكان اللي دانيال هيقابل فيه الضابط. فعصابه النمر الابيض تروح على المكان ويفضلوا يضربوا رصاص على عربيه دانيال علشان يخلصوا من كل اللي فيها. ولكن لما ينزلوا علشان يتاكدوا ان دانيال مات، ما يلاقوهوش فيها اصلا، ويطلع ان فيها عروسه والسواق الخاين وبس. وفجاه دانيال ورجالته يحوطوا المكان. فمينجي يسأله ازاي قلبه بارد للدرجة دي وساب سواقه يموت بداله. فدانيال يقول له انه عارف بخيانته، وان عقاب الخاين وفقا لقواعد عصابتهم الموت. فلما تيان كونج يطلب من دانيال يسلمهم الكتاب الاسود بهدوء ومن غير ما يقتلوا في بعض، دانيال يوافق، ولكن يشرط عليهم انهم يسلموه كل اعمال عصابتهم هو اللي يديرها، ووقتها هيقسم معاهم كل الايرادات بالنص وبكل عدل. فمينجي يرفض ويقول له ان العدل بالنسبة له انه يموت، والعصابتين يقرروا يتواجهوا
يواجهوا مع بعض، ولكن ضرب من غير أسلحة، والسلاح يبقى مسموح بيه في حالة واحدة، واللي هي إن واحد فيهم يقدر يتمكن من التاني. ولما دانيال ومينج يضربوا بعض، دانيال يقدر يوقعه على الأرض ويخرج سلاحه علشان من المفروض إنه يقتله، لكن دانيال يضرب الرصاصة بعيد عن مينج ويجري وكأنه عايز مينج يروح وراه. ولما مينج يروح فعلا، دانيال يسحبه على مكان فاضي وبعدين يهجم عليه يوقفه عن إنه يهاجمه، ودانيال يعرفه إنه ما عندوش نية في إنه يأذيه، ويأكد له إنه أي حاجة هو بيعملها دلوقتي بيعملها عشان مصلحته. لكن مينج ما يصدقوش ويقول له إنه واحد زيه ما بيعملش حاجة غير لنفسه بس، ويبعدوا عنه ويضربه ويتهموا إنه سرق بوتان منه رغم إنه هو اللي كان بيحبها الأول، ده غير إنه السبب في موت أبوه وجنان أخوه بعد الأذى اللي اتعرض له، وده كله بسبب إنهم ما نفذوش أوامره وإن دي فرصته علشان يخلص منه. لكن دانيال يقوم له ويفضل يصد ضربات مينج وبس وما يهاجموش، لكن لما مينج يرفع عليه السلاح، دانيال يضطر يرفعه هو كمان، والاتنين يضربوا على بعض، فالرصاصة اللي مينج ياخدها تجرح جنبه جرح خفيف ولكنها ما تتعمقش في جسمه، ودانيال ياخد رصاصة في كتفه وإصابته تكون أشد. ولما يلاقي مينج مصر يقتله يهرب، وبعد ما اشتباك العصابتين ينتهي، شان مينج يأمر تيان كونج إنه يدور على دانيال في مكان ويجيبهوله، ويكون متأكد إن دانيال مستخبي في مكان قريب لأنه مش هيقدر يبعد بسبب إصابته. في الوقت ده فاساي تقرر تنزل لوحدها تشتري شوية هدايا لمامتها وباباها، وفاي ما تروحش معاها بسبب إنها سهرانة مع أصحابها، ودانيال يدخل على نفس المكان اللي فاساي فيه علشان يشتري هو كمان حاجات يطهر بيهم جرحه. وأول ما يشوف فاساي وعينه تقع عليها يتصدم ويفكرها بوتان، فيروح يقف قدامها ويفضل يبص جامد عليها في ذهول، فمن نظرته تفكره مجنون، ومن خوفها تخرج تجري من السوبر ماركت من غير ما تشتري حاجة، فهو يروح وراها برضه، فهي تلف تزعق له انه ليه ماشي وراها، وتكون مفكراه متحرش ياباني. فدانيال من غير وعي منه يمسكها جامد، ولكنه يفوق لما يلاقي عصابة النمر الابيض حواليه باسلحتهم وبيضربوا عليه نار، فدانيال يشد فاساي ويجري، وعصابة النمر الابيض يجروا وراه، وقبل ما يقدروا انهم يمسكوه يسمعوا صوت عربيات الشرطة اللي وصلت بسبب ضربهم للرصاص، فيضطروا يهربوا بسرعة، وفاساي تكون مرعوبة وخايفة انها تموت، لكن دانيال يهديها لما يلاقيهم مشوا، فهي تتصدم لما تلاقيه بيتكلم تايلاندي كويس وتمشي وتسيبه، فهو لما يرجع يشدها فتخاف منه وتتهمه انه شخص مش كويس، عشان كده كل دول كانوا بيجروا وراه وعايزين يقتلوه. فدانيال ما يهتمش بكلامها ويسألها عن اسمها، فلما ترفض تقوله ياخد باسبورها بالغصب من الشنطة بتاعتها ويعرف اسمها، فيفقد الامل في انها تكون بوتان. وفا لما تهدده انها تصرخ لو ما رجعلهاش الباسبور بتاعها، يهددها هو بسلاحه انه هيخلص منها لو صرخت، لا وكمان يهددها انها تاخده معاها على المكان اللي عايشة فيه، وده لانه هيروح معاها، فهي من خوفها منه توافق، ولكن اول ما توصل تفضل تشاور وتعمل للموظفين ايماءات انهم يساعدوها. فدانيال لما ياخد باله يهددها انها لو ما وقفتش الهبل اللي بتعمله ده هيخلص عليها. واول ما يطلعوا على اوضتها، دانيال يبدا يقلع قميصه علشان يخرج الرصاصه ويطهر جرحه، ويظهر وشم للتنين كبير كرمز لعصابته على جسمه. واول ما يقرب من فتخاف فتجري تستخبى في الحمام، وتتصل على فاي تحكي لها ان طلع لها حرامي وانها مستخبيه دلوقتي في حمام اوضتها، ففاي تقلق عليها جدا وتقول لها انها تيجي تلحقها حالا رغم ان باين عليها انها شاربه ومش قادره حتى تمشي. في نفس الوقت يظهر بياب صاحب دانيال ودراعه اليمين، ويكون قلقان جدا على دانيال هو كمان وماشي في الشوارع يدور عليه، وفجاه تطلع قدامه فاي اللي من كتر ما هي شاربه ومش في وعيها تقع في نص الطريق، وتفضل تطلب منه يساعدها لحد ما يغمى عليها خالص. في الاثناء دي دانيال يقرر يستخدم خنجره في انه يخرج الرصاصه، وفجاه فاي تسمع صوته وهو بيتألم، فلما تخرج له تشوفه وهو بيخرج الرصاصه تتخض جامد عليه لجرحه يلتهب، ولما تقترح عليه انها تتصله بالاسعاف يرفض، فتفهم انه خايف يروح بسبب اللي كانوا بيجروا وراه، فتقول له انه لازم يبقى شخص جيد علشان ما يتأذاش بالشكل ده، وبسبب قلبها الطيب تقرر انها تساعده. فلما يسألها يرد لها جمالها ازاي تقول له انها مش عايزه منه حاجه خالص، وانها هتصبر عليه لحد ما رجالته يجوا ياخدوه من هنا، وبعد كده مش حابه انها تشوف وشه تاني. ودانيال يلاحظ انها تستخدم له لزق جروح مرسوم عليه ورود والعاب، فيضحك ان مافيا زيه بهبته هيتحط له الحاجات الكيوت دي، ويبان انها شاطره في معالجه الاصابات، وده لانها كانت طول الوقت جنب ايد بتساعده وبتتعلم منه. وبعد ما تخلص تطلب من دانيال يفكر في حاجه تخليه سعيد عشان ما يحسش بالالم، فدانيال يقوم باصص لها جامد، ولما تساله بتبص لها كده ليه يقول لها انه بيعمل الحاجه اللي هتخليه سعيد، فتتوتر وتقوم بسرعه من جنبه ترجع للحمام، فهو يشوف مذكراتها فيفتحها ويقعد يقرا فيها ويعرف منها حاجات كتير عنها، وهي لما تخرج وتلاقي مذكراتها في ايده تشدها منه وتتعصب عليه وتحطها في شنطتها وتقول له انها تسيبه يقعد هنا براحته يستنى رجالته وهي هتنزل تستنى لحد ما هو يمشي. فدانيال يقول لها انه عرف عنوانها وانها لو فكرت تعمل اي حاجه تضر بيها مش هيسيبها في حالها. واول ما تنزل من الفندق يبان ان تيان كونج هو وشويه من عصابه النمر الابيض قاعدين تحت
بيستنوا دانيال. واول ما تيان كونج يشوفها يفكرها هو كمان بوتان، فينزل يشدها ويكون عايز ياخدها معاه بالغصب، فتفضل تصرخ تطلب المساعده. فبطلي الله يعمر بيته يجي يضرب تيان كونج وينزلها ويحميها من اي حد منهم يقرب لها، لكن تيان كونج يرفع عليه السلاح ويضربه ولسه هيقتله تقوم فو هجمه عليه عضه لحد ما دانيال يقوم يدافع عن نفسه. وبعد كده دانيال ياخدها بسرعه ويركبوا عربيه عصابه النمر الابيض علشان يهربوا بيها. فتيان كونج يفضل يضرب عليهم نار، فالعربيه بعد فتره تتعطل بيهم وتقف في نص الطريق، ولكن من حسن حظهم يعدي عليهم راجل ياباني طيب بعربيته، ولما يلاقي عربيتهم بايظه يصعبوا عليه، فيقترح عليهم انهم يجوا يقعدوا عنده في البيت لان الجو هيبقى مطر وبرد عليهم. ففا ما تكونش فاهمه اي حاجه من كلامهم، ودانيال يوافق على طول من غير تفكير ويشد فا ياخدها معاه. واول ما يوصلوا على بيت الياباني فتستغرب هما بيعملوا ايه هنا، وتتصدم لما دانيال يعرفها انهم هيباتوا عنده، وتقول له انها لازم ترجع علشان فاي هتقلق جدا عليها. فيعرفها انهم لو رجعوا دلوقتي هيلاقوا الرجاله اللي بيطاردوه لسه هناك، وانه حاليا تعبان مفيش عنده طاقه يتخانق مع حد. ولما يدخلوا يلاقوا الجد الياباني هو ومراته مجهزين لهم هدوم واوضه فيها سرير واحد بس. فتستغربوا وتساله وهي متعصبه قال ايه للجد والجد علشان يخليهم يجهزوا سرير واحد. فعرفها انه كذب عليهم بانها مراته، وانه عمل كده عشان محدش فيهم ياخد عنها فكره وحشه بوجودها مع شخص غريب في ميعاد زي ده. فتتثبت وتهدى وتاخد بالها ان شنطتها مش معاها، فتخرج بسرعه تدور عليها، ولكنها تفتكر انها وقعت منها عند الفندق. فدانيال يسالها اذا كان موجود في الشنطه صوره ليها، فلما تقول له وانها حاطه في مذكرتها صور كتير ليها ولعيلتها يتضايق جدا وملامحه تتغير. فلما تصر عليه يعرفها سبب صدمته، يقول لها ان لو الشخص الرئيسي اللي بيطارده شاف صورتها عمر ما حياتها هتنعم بالسلام، ويقول الكلمتين دول ويمشي ويسيبها هتموت من خوفها. وسيان كونج يروح فعلا يدي شنطه فا لتشان مينج، فلما مينج يشوف مذكراتها يفتكر انه كان شافها فعلا في المطار، ويفهم ان دي شبه بوتان مش اكتر. وتيان كونج يجيب له معلومات زياده عنها من الفندق اللي نازله فيه، ويعرفه انها تايلانديه وفي اجازه هنا مع صاحبتها. فمينج يأمره انه يروح يدور على دانيال في كل مكان ويجيب له البنت دي يشوفها، وان لو ما قدرش يوصل لهم يروح يجيب له صاحبتها. على الجنب التاني نروح لبياو اللي ياخد فاي على المستشفى علشان يفوقها من اللي هي شرباه، وفاي تسمعه وهو بيتكلم مع الممرضه بالياباني، فما تكونش عارفه تكلمه ازاي عشان تطلب منه المساعده، فتفضل تكلمه انجليزي مكسر. ولما ما تقدرش تشرح له تبدا تكلم نفسها بصوت عالي وانها المفروض تمثل عليه انها بتعيط علشان يتعاطف معاها. واول ما تبدا تتقمص الشخصيه وتمثل يكلمها بالتايلاندي ويقول لها ان حتى الدموع مش هتخلي واحد زيه قلبه يلين، فما يهمهاش اللي قاله، وتفرح انها اخيرا لقت حد هيفهمها في البلد دي، وترجع تزن عليه انه يجي معاها يساعد اختها لان اختها في خطر. فهو يضطر يروح معاها على الفندق، وهناك بياوي يلاقي الخنجر بتاع دانيال، فيطمن فاي ويعرفها ان اختها مع رئيسه، وانها بكده ما تقلقش لان اختها تبقى في امان معاه. فهي لما تساله هيتاكدوا منين انهم بخير يقول لها بكل وضوح وسلاسه ان لو رئيسه اتقتل او حصل له حاجه كانوا قطعوا صبعه وبعتوه ليهم، ولكن عشان رئيسه حاله خاصه ما كانوش استكفوا بصبعه وكانوا هيقطعوا راسه نفسها ويبعتوها. ففاي يا عيني ما تستوعبش كلامه قوي، فتدوخ تقع فاقده الوعي. هنا بياوي يلاحظ باسبور فاساي، واول ما يفتحه ويشوف صورتها هو كمان يتصدم من الشبه الكبير اللي بينها وبين بوتان. فيفوق فاي ويقول لها انهم لازم يمشوا من هنا بسرعه قبل ما اللي بيطاردوا رئيسه يوصلوا على هنا وياخدوها معاهم. فتخاف وتطلب منه يستناها لحد ما تلم حاجاتها، لكنه يشدها ويخرجوا بسرعه، ويتفاجئ لما يلاقي رجاله عصابه النمر الابيض في كل مكان. فهو يضطر يمسكهم يضربهم ويأكشن فيهم واحد ورا التاني، ويكون كل ده يا قلبي تحت صريخ فاي اللي تصدعه وتصدعنا، ولكنها في نفس الوقت يبقى عندها شويه جرأة وتساعده، وبعدها ياخدها ويهربوا ويطلعوا على شقته. وهنا فاي لما تسأله مين دول يكون عند بياو صراحه مفرطه، ويقول لها الحقيقه كلها، وان دول رجاله واحد اسمه تشان مينج رئيس عصابه النمر الابيض عدو عصابتهم التنين الذهبي، وانهم عايزين اختها لان اختها بتشبه حبيبه الرئيس اللي ماتت. ولما فاي ما تصدقوش بياو يوريها صوره بوتان علشان تصدق، ولما فاي تحس انها بتحلم بياو يطلب منها تدخل تاخد شاور ويسيبها ويخرج، وبعد شويه يرجع لها وهو معاه هدوم كتير ليها بماركات مختلفه، ويعرفها انه بعت رجالته يجيبوا لها حاجاتها هي واختها من الفندق. وبالليل طول ما دانيال نايم يفضل يحلم ببوتان، وفي كل مره يقرب منها يلاقيها بتنزف فيفضل يعتذر لها ويعيط، ولكن يفوق على صدفه ساي وهي بتصحيه وبتنادله بالعملاق، وده لان لحد الان متعرفش اسمه. فدانيال يحذرها انها تقرب منه وتصحيه تاني لانه لما بيتفاجئ بيسحب مسدسه وممكن يفضيه فيها. فيتعرفوا انها صحته لما لقيته بيعيط وهو نايم، وتطلب منه يقوم يغير هدومه علشان هيرجعوا. وتعرفوا انها عندها خطه بانها ترجع للفندق من غير ما اللي بيطاردوه يعرفوهم، وتجيب له فحمه وتقول له انهم هيستخدموها علشان يغمقوا بشرتهم ويتنكروا كده محدش هيعرفهم. فيتريق على خطتها ويفهمها ان اللي هي بتستخبى منهم دول مش
ناس عادي وانهم اذكى مما هي تتخيل، واطلب منها ما تفكرش تاني وانه هيجهز لكل حاجة لما يحس انه مستعد. فهي ترفض انها تفضل معاه وتقوله انها تقدر تعتمد على نفسها وهترجع هي وتسيبه لوحده. فدانيال ما يمنعهاش، وده لانه عارف انها مش هتعرف حاجة في اليابان وشوية وهترجع، ولكنه يتصدم لما يلاقي فا غسله له هدومه من الدم وكويهم له، فيخاف عليها ويلبس ويقرر يدور عليها. واثناء ما فا تكون في طريقها تقابل واحدة ريفية وتفضل تطلب منها المساعدة وانها عايزة ترجع لبلدها. فاليابانية ما تفهمش فا وتفكرها بتطلب منها خضار من اللي معاها، ففا ترجع على بيت الجد والجدة وهي شايلة ومحملة خضار وتكون محروجة من دانيال قوي. شوية تروح تساعد الجدة وتقعد لوحدها وتفضل تعيط، فلما دانيال يشوفها يروح لها يواسيها، فتتعصب عليه وتهدده انها تحكي للجد والجدة علشان يساعدوها. فهتعصب عليه ويحذرها انها تقول لهم حاجة الا اذا كانت عايزاهم يموتوا، ويعرفها ان الناس اللي بيطاردوهم خطيرين جدا وانهم لو عرفوا بمساعدة الجدة والجدة ليهم مش هيسيبوهم في حالهم، ويطلب منها تهدى وتستنى لان بتسرعها هتأذيهم كلهم. شوية بعد ما تهدى تروح تقعد لوحدها في مكان هادي ودانيال يجي لها ويسألها بتعمل ايه، فتعرفوا انها بتكتب رسالة وداع لباباها ومامتها، ده لانها حاسة انها ممكن تموت في اي وقت. فيطمنها ويقولها انها ترجع بامان، فتقوله ان مفيش حاجه مضمونه وانها كانت مبسوطه امبارح مع فاي لكنها دلوقتي مستخبيه بسبب ناس هي ما تعرفهمش، وتعرفوا انها بتكتب الرساله دي عشان لو حصل لها حاجه تكون لحقت تودعهم. فلما دانيال يحاول يقرا هي كاتبه ايه ما تسمحلوش وتقوله ان دي معلومات عن مكان فلوس ابوها، وده لان ابوها بيحب يخبي فلوسه عن مامتها، فلو باباها عرف انها ماتت هيجيله ازمه قلبيه. فهي بالجواب ده هتعرف مامتها مكان الفلوس اللي هتساعدها انها تاخده على المستشفى، فبسبب براءتها يبتسم جامد. فلما تشوفه تقوله ان ابتسامته جميلة جدا احلى من وشه المتوحش، وتنصحه انه يضحك كتير لان الضحكة حتى لو مش في وقتها تخدع المخ وبتسبب السعادة. وفجأة تقوم من مكانها وتقوله انها تعلمه يضحك ازاي، وتفضل تضحك ضحكة متخلفة كده. فهو استغربها ويقولها انه مش هيعمل الهبل اللي هي بتعمله ده، ولما يمشي تجري وراه تشده، فمن غير قصدها تقطع له سلسلته، فهو وشه يتغير 180 درجة وما يتقبلش اسفها، ويقوم شدد منها الجواب اللي كاتباه لاهلها ويقطعه، اللي هو نظام واحدة بواحدة يعني، ويقول لها اه احنا كده متعادلين. فتلسعه قلم، ولما تديه واحد تاني يمسك ايديها ويقول لها ان ملهاش حق تتضايق وهي اللي غلطانة. فهي تقول له انه عارف انها ما كانتش تقصد، ولكنه ببساطة اتعود على الانتقام وما بيفكرش في مشاعر غيره، وانها مش هتسمح له اكتر من كده. ومن اللحظة دي كل واحد هيروح في طريقه، ولما تمشي يروح يوقفها ويقول لها انه مش هيسيبها تمشي، ويقوم شايلها علشان يرجعها معاه، فتقوم عضاه، ولما تقع رجلها تتلوى وتكون متضايقة جدا منه ومش طايقاه. فهو عشان يرضيها يقوم ضحك بنفس الطريقة اللي هي علمتها له، ويطلب منها تديله فرصة يصلح من نفسه معاها وتسيبه يحميها. فهي تحن وتسامحه بسرعة وتقوله انه محظوظ لانها بتحب تدي فرصة تانية لغيرها. وبعد ما يتصالحوا يشيلها ويرجعوا سوا على بيت الجد والجدة، ويفضل يهتم بيها وبرجليها، وطريقته تكون متغيرة جدا معاها ومتحسن كتير عن الاول. على الجنب التاني في تايلاند كوين تعرف من ايد انه لسه معرفش فاساي بعلاقتهم، فتزعل منه، ولان ايد ما شافش فا يوم تكريمه يفكرها لسه معرفتش بخيانته ليها، فيطلب من كوان تصبر عليه وهو هيعرفها هي باهلها، وما يكونش قادر يقول لهم لانه مش قادر يخذل اهل فا بسبب انهم هم اللي ربوه بعد وفاة اهله. فكوان تعمل نفسها عاقله ومتفهمه موقفه، وانها كانت بتطلب منه يعرفهم علشان ما حدش يقول عليها انها خطفت حبيب بنت تانية. فايت يقول لها ان سبب حبه ليها انها ناضجه واعقل من فاساي بمراحل. فهي ترسم الطيبه وتطلب منه ما يقولش على اي بنت كلام زي ده، ومن نظرتها يبان انها ولا طيبه ولا نيله، ده غير انها تروح على مطعم اهل فا وتعمل نفسها بتسال عن مكان بيت ايد، فلما يدلوها عليه يسالوها تقرب له ايه وتعرفه منين، فهي تستغل الفرصه وتعرفهم انها خطيبته. فاهل فا يتصدموا وما يرضوش يعرفوها ان ايد كان مرتبط ببنتهم. تاني يوم الصبح دانيال ياخد عربيه الجد ويفضل يدور على مكان فيه شبكه علشان يقدر يتواصل مع بياو، ولما يعرف يتصل بيه بياو يحكي له على كل اللي حصل معاه، ويعرفوا ان فاي صاحبه فاساي معاه. في نفس الوقت تيان كونج يفضل يدور عليهم في كل مكان لحد ما يلاقي العربيه اللي دانيال اخدها منه، فيتوقع ان دانيال مستخبي في مكان قريب من هنا. وفاساي تقلق على دانيال لما تلاقيه اتاخر، ولما تخرج تتمشى في القريه لحد ما هو يجي تيان كونج ورجالته يشوفوها، فاول ما ينزلوا ياخدوها دانيال يوصل ويضرب عليهم نار كلهم، ولسه هينزل يموت تيان كونج ويخلصنا منه بقى الرصاص يخلص،
فيضربه وياخد فاه ويهرب منهم، ولما يقدر يبعد عن عينيهم يشيل فاه وياخدها ويدخل بيها على الغابة ويعرفها انهم مش هيقدروا يرجعوا على بيت الجد علشان ما يسببلوش مشاكل. ونروح لفاي اللي تلاحظ على جسم بيو وشمين للتنين والنمر، تستغرب وتسأله انه ازاي من عصابة التنين الذهبي ورسم على جسمه وشم للعصابة العدوة لعصابتهم. ولما تسأله يتعصب عليها ويطلب منها ما تتدخلش في اللي ملهاش فيه. وبالليل دانيال وفاي يناموا في الغابة، وفا لما تصحى وتلاقي دانيال مديها الجاكيت بتاعه تخاف عليه لا يبرد، فلما تروح تغطيه يشدها جنبه ويقولها ان عندها حاجات كتير مميزة مش موجودة عند اي واحدة غيرها، زي الرقة والقلب القوي اللي مليان طيبة. فيطلب منها توعده انهم لو حتى ما شافوش بعض في المستقبل ما تسمحش لحد انه يؤذي قلبها او اي حاجة تغيرها. فتفرح بكلامه وتوعده انه عمرها ما هتتغير. وفتاني يوم تصحى وتفضل تبص عليه وكأنها وقعت في حبه. ولما دانيال يعرفها ان رجالته جهزوا لها كل حاجة هي واختها وانهم هيرجعوا النهارده تايلاند، تعرفوا انها فرحانة بانها اخيرا هترجع لاهلها، ولكن يبان على وشها الحزن انها هتسيبه وتكون زعلانة جدا. في نفس الوقت يجي خبر لعصابة النمر الابيض من جواسيسهم ان بياو اخد صاحبة فا ورايحين ناحية المينا. واول ما دانيال يوصل مع فا للمينا تلاحظ طريقة رجالته معاه وانه قد ايه مهم، فتستغرب قوي وتسأله هو مين بالظبط، فهو ما يردش عليها ويعرفها ان ده الوقت المناسب انهم يفترقوا وان رجالته هياخدوها لاختها. ولكن كلامه يتقطع بوصول عصابة النمر الابيض، فهو لما يؤمر رجالته ياخدوها بسرعة ترفض تمشي معاهم وما تكونش عايزة تسيبه من خوفها عليه. فدانيال يتعصب عليها، لكن رغم كده عينه تبدأ تتملى دموع انها تبعد عنه. فجأة يقوم ماسكها من ايديها ومقرب منها جامد، وكل ده يكون تحت صوت الرصاص والناس اللي قاعدة تموت. وبعدها فا تسيبه وتمشي مع رجالته في طريقها لتايلاند. بعد شهرين تظهر فا اللي تكون لسه عايشة على ذكرياتها في اليابان مع دانيال، وتكون محتفظة لسه بالجاكيت بتاعه وسلسلته اللي هي قطعتها، وعايشة على امل انها ترجع تشوفه من جديد. وتاني يوم الصبح وفرحة شغلها تحس ان في حد بيراقبها وماشي وراها، ولما تبص تشوف مين ما تلاقيش حد. فيجيلها مكالمة من المكتب وتعرف ان المجلة اللي بتشتغل فيها اتحرقت، ولما تروح تلاقي كل حاجة هناك متدمرة. وبالليل وهي مروحة تحس تاني ان في حد ماشي وراها، فتجري وهي خايفة تستخبى منه، ولكن فجأة يطلع لها تشان مينج. فلما تخاف منه وتهرب تيان كونج هو كمان يطلع لها ويوقفها. ففا تفتكره على طول وتعرف ان مينج رئيسهم. فمينج يتكلم معاها بكل ادب ويعتذر لها لو رجالته سببوا لها اي ضرر، ويؤمر تيان كونج انه يعتذر منها. فهي من خوفها تقول لهم انها مسامحاهم كلهم وان المهم عندها ما تشوفش حد فيهم تاني. ولما تيجي تمشي مينج يوقفها ويديها شنطتها اللي وقعت منها ويعتذر لها انه فتحها وقرأ دفتر ملاحظاتها، ولكنه من خلال الدفتر قدر انه يتعرف عليها. ففا تشد من ايده الشنطة وتجري على امل انهم ما يضايقوهاش تاني. ولكن اول ما تروح تلاقي في الدفتر رسمة غريبة لشخصين مشنوقين، ومينج يطلب من تيان كونج ما يشيلش عينه من على فا، وده لانها هي اللي هتوصلهم لدانيال، لانه متأكد ان دانيال استبدل بوتان في قلبه بيها. وكل ده لاحظوا من قلقه عليها وتقربوا منها في المينا، وانه قرر يستخدم فا في تدميره، ويبان ان مينج هو اللي محرض رجالته يولعوا في المجلة اللي فا بتشتغل فيها. على الجنب التاني في هونج كونج يظهر دانيال اخيرا، وبياو يعرفوا بان عصابة النمر الابيض وصلت لفا وقابلوها. ونرجع تاني يوم الصبح لتايلاند لما فاساي تكون رايحة شغلها عادي، ولكنها تتصدم لما تلاقي تشان مينج قاعد في مطعم بيتهم مع باباها ومامتها، ويكون جاي كأنه زبون عادي، ولكنه يتعرف عليهم ويقعد يحكي ويتحكى معاهم. ففا تخرج بسرعة من البيت، ولما تلاقيه جاي وراها تسأله عن الرسمة الغريبة اللي لقيتها في دفترها. فهو من غير مقدمات كتير يعرفها على نفسه ويديها كارته ويطلب منها تيجي تشتغل معاه، وان وقتها هتعرف معنى الرسمة دي. فلما تسأله عن نوع الشغل اللي هو عايزها فيه يعرفها انه شاف رسمها في الدفتر وان رسمها مليان بالمشاعر، فعايزها تيجي ترسم لأخوه لان رسمها هيعجبه وهيتسبب في ان حالته ممكن تتحسن للأفضل. فهي تستغرب وتكون عايزة تفهم ايه نوع حالته اللي يخليه يوظف له رسامة، فيرفض يحكي لها ويقول لها انها لو عايزة تعرف توافق على الشغل معاه، ويغريها بانه هيدفع اي مبلغ هي هتطلبه. واثناء كلامهم ايتي يعدي بعربيته ويقف لما يشوفها ويسألها لو في مشكلة معاها. ففا من غير تفكير تركب معاه عشان تخلص من مينج، لكن مينج يوقفها ويطلب منها تفكر كويس في عرضه ويوعدها انها مش هتندم. ولما ايتي يسألها عليه ما ترضاش تحكي له، لما تحس انها بعدت عن مينج تطلب منه يوقف وانها حابة تمشي هي. فيسألها اذا كانت بتتصرف معاه كده بسبب زعلها منه لارتباطه بكوان، ويحاول يبرر لها علاقته بيها ان كوان الوحيدة المناسبة ليه. ففا تفهمه انها مش زعلانة بسبب علاقته معاها، ولكنها كانت حزينة لانه خدعها، وبعدين تطلب منه ينسى لانها دلوقتي على عكس ما هي زعلانة منه، وانها عايزة تشكره لان بسببه صدفة الافضل في اليابان. فيفرح انها مش زعلانة منه ويطلب منها انهم يبقوا صحاب. ففا توافق، ولما تروح شغلها مدير المجلة يعمل لهم
اجتماع ويعرفهم كلهم ان مجلتهم بعد الحريق اللي حصل خسروا كتير، وانه مش هيعرف يعوض الخسائر اللي واجهوها، فعشان كده المجلة هتتقفل، وانه هيديهم فرصة من هنا لاخر الشهر علشان يقرروا هيعملوا ايه. وبالليل تعرف ان باباه عليه دين قيمته 200,000 بات، وان هو اقترضهم علشان يجدد بيتهم، ولكن سيا اللي اخد الفلوس منه هدده بانه يرجع له الفلوس بسرعة والا هيأذيها هي وامها. فيطمن باباها ان معاها مبلغ في البنك هتجيبه له يسد جزء من دينه لحد ما تتصرف له في الجزء التاني. تفضل تفكر هتعمل ايه وهتلم كل الفلوس دي ازاي وهي اصلا هتسيب الشغل، ولكنها تفضل تفكر في دانيال وتشجع نفسها انها تبقى قوية زي ما هي وعدته. وتاني يوم الصبح اول ما توصل شغلها تعرفها ان جالهم مستثمر جديد، لو وافق انه يستثمر في مجلتهم مش هتقفل ومش هيسيبوا الشغل. تفرح قوي لان بكده مشكلتها هتتحل. ولما مديرها يطلبها على مكتبه تتفاجئ ان المستثمر هو دانيال، ففرحتها تزيد. وقبل ما تبين انها عارفة دانيال يصدمها بانه يعمل نفسه قدام مديرها انه اول مرة يشوفها، ده غير انه يعملها ببرود. فلما مديرها يخرج ويسيبهم لوحدهم فتسأله بيتجاهلها ليه، فيقول لها ان من الخطر على اي حد التعمق في معرفته، وانها بالنسبة له غريبة حتى بعد الفترة اللي قضاها معاها، ولكن رغم كده هيستثمر في المجلة دي عشانها لانه ممتن ليها بسبب مساعدتها ليه، ومش حابب انها تخسر شغلها. فتتضايق من طريقته، وده لانها كانت مفكرة بيكن لها مشاعر. فقبل ما تمشي وتسيبه تعرفوا ان سلسلته لسه معاها وانها تبقى تجيبها له. واول ما تخرج من عنده تروح تحكي لفاي ان المستثمر الجديد هو العملاق اللي قابلته في اليابان. فقبل ما فاي تفرح لها فساي تحكي لها على اسلوبه معاها، ففاي تجري تدور على بياو وتفرح جدا لما تلاقيه جاي مع دانيال، ولكنها تلاقيه بيتعامل هو كمان معاه ببرود. فما تفهمش وتفضل تزن عليه يعرفها رئيسه ليه بيتعامل ببرود مع صاحبتها. فبياو علشان يخلص من زنها يعرفها ان رئيسه مهما يعمل فهو في النهاية بيخاف على فا وبيهتم بيها. ففاي ترتاح وتكون حاسة من جواها ان دانيال شخص مناسب لفا. فلما تخلص وتروح بيتها تلاقي جاي لها هدية فيها ورد وشيك بمبلغ 100,000 بات ومكتوب لها عليه ان دي الموظفتي. فتفهم انها متشان مينج، فتتصل بيه تطلب تقابله. فمينج يفرح ويفكرها هتوافق، لكنه لما يروح يقابلها يلاقيها بترجع له الشيك، فيزعل ويطلب منها تروح معاه على البيت عشان يوريها حاجة. فلما ترفض ويلاقيها خايفة يطمنها ويعرفها ان مش هو الشخص اللي المفروض تخاف منه، لانها تبقى معاه في امان اكتر ما تبقى موجودة مع دانيال. ويصر عليها انها تيجي معاه، وانها لو قررت بعد كده ما تشتغلش معاه مش هيوريها وشه تاني ولا هيزعجها. فتقتنع وتوافق، ومينج يكون محترم جدا وذوق معاها، وتلاقي ان بيته مليان بالحراس. واول ما تشوف تيان كونج هناك تستخبى في مينج، تكون مرعوبة لسه منه. ومينج لما ياخدها يعرفها على ياي اخوه تتفاجئ لما تلاقيه مريض نفسي. ومينج لما يعرفها عليه وانه جايبها ترسم له وتهتم بيه ياي يفكرها بوتان ويفتكر صورة بوتان وهي بتعيط قدامه، فيهجم عليها يحضنها جامد ويفضل يناديها ببوتان. فتترعب وتفضل تصرخ لحد ما مينج وتيان كونج يبعدوه عنها، ومينج يعتذر لها على اللي حصل. فلما تسأله مين بوتان مينج يبدأ يحكي لها ان بوتان دي حبيبة اكتر شخص ياي بيكرهه وهي بتشبهها جدا، ويقول لها انه جابها هنا علشان تشوف اللي دانيال عمله في ياي، ويعرفها ان هو ودانيال كانوا بيربطهم صداقة قوية جدا زمان لحد ما دانيال خانه وقتل ابوه وكان هيقتل اخوه لكنه قدر ينقذه، ولكن بسبب الصدمة اللي تعرض لها حالته زي ما هي شايفة. فتفهم ان الرسمة اللي هو رسمها لها في الدفتر كان يقصد بيها ابوه واخوه، فتزعل عليه، ولكنها رغم كده ما تكونش مصدقة ان دانيال يعمل كده، وتسأله لو كان عنده دليل على كلامه. فمينجي يقول لها ان ما فيش عنده دليل ولكنه متأكد من كلامه، وده لان دانيال مريض بجنون السلطة ممكن يعمل اي حاجة علشان ياخد الحاجة اللي هو عايزها. واللي يثبت كلامه ان دانيال قدر يقتل اكتر شخص بيحبه. بيعرفها انه قتل بوتان حبيبته علشان يثبت للكل انه الشخص المناسب انه يكون زعيم عصابة التنين الذهبي، وينصحها تبعد عنه عشان ما يحصلهاش زي اللي حصل مع بوتان. فتخرج من عنده مصدومة وتروح على بيت اصحابها تحكي لهم على كل الكلام اللي سمعته. فاصحابها يتصدموا، ولكن فاي ما تكونش مصدقة وتكون واقفة في صف دانيال وتفضل تدافع عنه وتنصحها انها ترفض الشغل مع مينج. لكن لما فا تحكي لهم انها محتاجة فلوس كتير نوت تنصحها تفكر كويس وانهم هيدعموها ايا كان قرارها. ففاي ما يعجبهاش الكلام، وتاني يوم تروح تجيب رقم دانيال من شركتهم وتتصل بيه، فبياو هو اللي يرد عليها. ففا تحكي له على اللي حصل وتعرفوا ان فا ناوية تقدم استقالتها وهتروح تشتغل مع مينج. فبياو لما يروح يحكي لدانيال يتضايق لكنه يبين انه مش مهتم، ويقرر انه ما يرجعش في كلامه ويروح على المجلة علشان يكمل ورق الاستثمار. في نفس الوقت فا بعد ما تفكر كويس تبعت رسالة لمينج وتعتذر له وترفض تشتغل معاه. فمينج يتضايق جدا ويخرج زي المجنون من البيت. فلما ترجع شغلها يكون دانيال لسه موجود هناك، فلما يعرف انها قررت ما تسيبش الشغل في المجلة يفرح قوي، وبياو لما يلاحظ سعادته يفرح عشانه.
مكانه. ودانيال لما يسمع كلام المدير مع فا يقوم يطلب منه يوريه محتوى المجلة كل اسبوع، وانه عايز من فا هي اللي تكتبه وتسلمه له، فمديرها يوافق على طول عشان يرضيه. وبالليل دانيال ورجالته يروحوا على ملهى ملك تشان مينج، واللي المفروض ممنوع فيه دخول اي حد من عصابة التنين الذهب، ولكن بياو وباقي رجالة دانيال يضربوا رجالة النمر الابيض ويدخلوا بالغصب. فدانيال لما يدخل يتكلم مع مينج لوحدهم يقول له انه مش فاهم كويس هو بيخطط لايه، وانه عايز يقع في حب فا علشان يستغلها في تدميره، ولكنه بكده بيغلط في انه يورط بنت في اللي بينهم، ودانيال يتوسل له ما يلعبش بيها. فمينج يقول له ان التوسل بسهولة كده مش ممتع، ويقترح عليه انهم يتنافسوا، لو قدر يوقعه على الارض هيبطل يلعب مع فا. فدانيال يوافق والاتنين يسلموا اسلحتهم ويبداوا يرزعوا في بعض قدام رجالتهم هما الاتنين. واول ما دانيال يقدر يوقع مينج على الارض ما يهونش عليه انه يضربه او يأذيه اكتر من كده، فيسيبه ويطلب منه ينفذ وعده. فتيان كونج الشيطان يقوم رامي لمينج قبضة معدن علشان يضرب دانيال بيها، فمينج ياخدها ويضرب دانيال يخليه يفقد الوعي. فبيابو لما يلاقيهم غشوا يهجم عليهم هو وعصابته، ودانيال لما يفوق يلاقي نفسه في بيته وبياو جنبه، وبياو يكون متضايق جدا، فيفضل يحرض دانيال انه يسلم الكتاب الاسود للشرطة علشان يديهم درس كلهم ما ينسوهوش. فدانيال يرفض ويقول انه هيدي لكل واحد حسابه ولكن بهدوء. وفات فكر في الموضوع اللي هيتكتب في المجلة، وبعد تفكير كتير تقرر انه يكون عن الحب، لان عيد الحب قرب. وتاني يوم الصبح يجي لها وردة على شغلها من مينج يعرفها انه مش هيستسلم وانه لسه مستنيها توافق تيجي تشتغل معاه. في نفس الوقت مديرها يطلب منها انها تروح لدانيال على شركته علشان توريه المحتوى اللي كتبته. فاول ما فا توصل على شركته تتخض لما تلاقيه مجروح في وشه، فلما تساله عن السبب ما يردش عليها، فتتحرج وتعتذر له وتديه الجاكيت بتاعه والسلسله بعد ما صلحتها، وتعرفوا انها احتفظت له بيها في امان علشان اهميتها عنده. فهو بدل ما يشكرها يتعامل معاها ببرود ويطلب منها تقعد بعيد عنه لحد ما يخلص شغل، وكل ما تحس انه خلص تروح عشان تشرح له الموضوع اللي كتبته، لكن يجيله شغل تاني ويخرج يحضر اجتماع ويسيبها. وبعد فتره لما يرجع لها تاني يلاقيها نايمه، فيفضل يبص لها وياخد الموضوع اللي كاتباه ويقراه. ولما تصحى تتفاجئ انها نامت اكتر من 3 ساعات، فتساله ليه ما صحهاش، فيقول لها ان من عدم الاحترام انه يصحى حد. ولما تيجي تكلمه في موضوعها يعرفها انه قرأه، فلما تساله عن رايه يقول لها انه ما بيتكلمش عن الشغل بعد الساعه 5 لان ده وقت راحته، وان من عادته انه ما بيحبش يخلط الشغل بالراحه. فهي تخاف ترجع شغلها من غير ما تاخد رد منه، وتقول له انه ضروري تعرف مديرها النهارده بموافقته. فالمستفز يقول لها انها تروح تقول له ان بسبب نومها ما اتكلمتش معاه في الشغل. ففات تشوفه بطريقته دي بيهينها، لكن دانيال يقول لها ان الشغل عنده رقم واحد وان ما فيش عنده وقت فارغ يهين في حد. فطريقته تعصبها وتخرج من عنده وهي متضايقه جدا. ولما تتصل على فاي عشان تعرفها اللي دانيال عمله معاها تلاقي فاي بتهنيها ان موضوعها عجب دانيال وهيتنشر كموضوع رئيسي في المجله. ففات تفرح جدا وتحس انها ظلمت، واول ما تيجي تمشي تلاقي دانيال قدامها ويطلب منها انها تركب معاه عشان عاوز يتكلم معاها. فهي تفضل تشكره على اللي عمله وتوافق على طول انها تروح معاه. فياخدها على مطعم فخم ويسالها اذا كانت بتفكر لسه في انها تشتغل مع مين، ويعرفها انه خايف عليها لان بشغلها معاه هتقابل مشاكل كبيره، وان جاي مش محتاجها ولكنه محتاج دكتور مختص في حالته. ويقول لها كمان انه مش عايزه تسيب المجله لانه مش هيقدر يلاقي كاتبه شاطره زيها، ويسمع لها الموضوع اللي كتبته من غير ولا غلطة وكأنه بيقوله لها. على الجنب التاني أبو فاي يكون سهران في ملهى من ملاهي مينج، فمينج أول ما يشوفه يستغل وجوده ويفكر في إنه إزاي من خلاله يخلي فا تشتغل معاه. فيتفق مع تيان كونج إنهم يعملوا مؤامرة على أبوها ولكن من غير ما يأذوه. ولما صاحب أبو فا يخرج يعمل حاجة بنات من الملهى يدخلوا له ويحطوا له حاجة في عصيره ويجبروه يشرب لحد ما يدوخ، والبنات تفضل تتقرب منه لحد ما يجي 2 يصوروه معاهم، وبعدها ياخدوه لواحد اسمه سيدراك. وسيدراك ده شخص سايكو مختل كده في دماغه وليه في كل الاعمال الغير مشروعه، ورغم انه صاحب تيان كونج الا انه ما بيشتغلش في عصابه النمر الابيض ولا في اي عصابه تانية، ولكنه بيعمل اي حاجه عشان الفلوس. ويهدد ابو فاي يجيب له 1,000,000 بات والا هيبعت الفيديو اللي رجالته صوروه لبنته ومراته. ولما ابو فاي يشوفهم شويه نصابين يضربه، فسيدراك يتجنن ويضربه هو كمان ويكون عايز يقتله، لكن واحد من رجاله النمر الابيض يوقفه ويعرفوا ان مينج امر ان محدش يأذيه، فيحبسه ويمشي شويه. ابو فاي يفوق ويضرب الشاب اللي بيراقبه ويهرب. في نفس الوقت فات تيجي جنب الملهى علشان تاخد ابوها ويروحوا سوا، ولما تتصل بيه ابوها يطلب منها تيجي تساعده بسرعه وما يلحقش يقولها على مكانه. سيدراك يشوفه ويمسكه ويضربه جامد، لكن فات تيجي واول ما تشوف اللي بيحصل له تخاف عليه وتحاول تبعد سيدراك عنه، لكن سيدراك لما يلاقيها جميله يأذيها قدام ابوها، فمنج يوصل على صراخها ويبعده عنها ويفضل يضرب فيه انه ملتزمش باوامره. وابو فما يستحملش فكره ان بنته اتأذت قدامه بسببه، فيتعب جامد ويقع يفقد الوعي.
فمينج ينقله على مستشفى خاصة واللي هي بتاعت ابو كوان، وكوان هي اللي تبشر حالته، ولما تخرج من عنده تطمنهم ان ابوها عدى مرحلة الخطر ولكنه محتاج يعمل عملية ضروري. ففا ومامتها يتصدموا لانهم مش عارفين هيجيبوا فلوس العملية منين. فمينج يزعل جدا عليهم ويرجع يطلع كل غضبه على سيدراك. فالشيطان تيان كونج يهديه ويعرفه ان اللي حصل ده في مصلحتهم، ويفضل يزن عليه انه يستغل الفرصة ويجبر فا تشتغل معاهم. فتاني يوم الصبح مينج يروح لها ويعرفها انه مستعد يدفع كل مصاريف ابوها في مقابل انها تشتغل معاه، ولكن المرة دي مش عشان جاي، ولكنه عايزة يجيب له كتاب معين من دانييل واللي اسمه الكتاب الاسود، ويعرفها ان الكتاب فيه اسرار شغل عيلته وان دانييل سرقه بعد ما قتل ابوه وبيهدده يسلمه للشرطة. ففاتفة من الكتاب فيه معلومات شغله الغير قانوني، فتقوله ان دانييل ساعدها كتير وانقذ حياتها فمش هتقدر تخدعه. فيتعصب عليها ويقول لها ان هو اللي هينقذ حياة ابوها وانها لازم تعوضه. فتفهم ان هو ورا اللي حصل لابوها، ولما تسأله ما يقدرش ينكر، فتضربه بالقلم وتقوله انه جرب وجع فقدان الاب فازاي يدوقه لها، وتعرفه انها موافقة تجيب له الكتاب ولكن مش عشان خايفة منه، ولكنها تعمل كده عشان تساعد ابوها وتخلص دانييل منه، وده لانها اتأكدت ان هو الشخص القذر الحقيقي مش دانييل. ولما تسيبه وتروح على المستشفى تطمن على ابوها تلاقي دانييل هناك بيزوره بصفته مديرها في الشغل، ولما يسألها مين اللي عمل كده فيه ما ترضاش تقول له الحقيقة وتكذب عليه انهم شوية بلطجية ما تعرفهمش، ولكنها سامحتهم هي وباباها. ولما تسأله اذا كان يعرف معنى كلمة المغفرة وانها عايزاه يتعلم يطلب المغفرة من اي شخص ارتكب في حقه غلط، فيفهم انها بتقول له كده علشان عايزاه يتصالح مع تشان مينج، فيقول لها ان الامور بينهم فات الاوان على تصحيحها. فهي لسه هتطلب منه يديلها الكتاب الاسود علشان ينهوا اللي بينهم. دانييل يحس ان في حد بيراقبهم فيشوفه ويجري عليه ويضربوا في بعض، واول ما هما الاتنين يرفعوا اسلحة على بعض فتاخد بالها ان اللي بيهاجم دانييل ده هو تيب، وده ظابط على معرفة بيها هي واصحابها، وكمان بيحب فا من زمان ولكنه ما قدرش يعترف لها ولا مرة، ويكون جاي يزور باباها لما عرف من نوت انه تعبان. فلما تسأله اذا كان يعرف دانييل يقولها انه عارفه كويس، وده لانهم فتحوا تحقيق في امر المافيا اللي جايين لهم من بره علشان ينشروا الفوضى في بلدهم. ويقول لدانييل انه وصل له اخر اخباره وعرف انه داخل في شراكة جديدة مع زعيم المافيا خالد عدو عصابة النمر الابيض. ففا تتضايق من دانييل وتقول له ان باللي عمله ده مشاكله هتكتر مع مينج، فدانييل يعرفها انه هياخد مكسب كبير جدا من ورا خالد. فلما تيب يقطع كلامهم ويسيبهم علشان يروح يزور ابوها فما ترضاش تفتح موضوع الكتاب تاني مع دانييل، وده لانها فقدت الامل في انهم ممكن يتصالحوا. وفي نفس الوقت فاي ونوت وهم رايحين المستشفى يشوفوا بياو، ففاي تكون عايزه تروح تسلم عليه ولكن نوت تكون بتخاف من دانييل ورجالته بالاخص بياو وما ترضاش تقف معاها. ففاي تروح له هي وعشان تفتح كلام معاه تساله عمل ايه علشان يخوف صاحبتها، ولكن كعادته يتجاهل انه يرد عليه. وفجاه مريض حالته خطيره يعدي من جنبهم، فلما تبعد علشان تعديه تكون هتقع، فتفتكر ان بياو حبيب القلب هيمسكها يحميها، لكنها تتصدم لما تلاقي نفسها مرميه على الارض عادي. وابن المريض لما يجي ويفضل يعيط على ابوه بياو يسرح فيهم ويفضل يفتكر ذكريات ليه وهو بيعيط على ابوه. فلما فاي تلاحظ تاثره تروح وراه وتساله الطفل ده فكره بايه في حياته وخلاه يتاثر قوي كده. فلما يطلب منها ما تتدخلش في حياته تقوله انها اكتر واحده حاسه بيه وانها كمان يتيمه، وتحكي له ان ابوها وامها ماتوا وهي عندها 10 سنين، وان بعد ما ماتوا قررت انها تبقى جميله وغنيه لان حزنها هيزعل اهلها. فلما يمشي توقفه، فهنا روح راجل العصابه تهب على بياو وينسى انها ست ويكسر لها دراعها. فدانييل يأمره يعتذر لها وبياو يوعدها انه هيتحمل مصاريف المستشفى. وبالليل ابو فا يعمل العمليه، ولما مامتها تسالها جابت الفلوس منين فتكذب عليها الناس استلفتهم من واحد زميلها وهتسدله الفلوس على اقساط. شويه كوان تخرج لهم وتطمنهم ان العمليه نجحت وان باباها عدى مرحله الخطر. ففا لما تروح وراها عشان تشكرها كوان تقول لها انها لو عايزه تشكرها بجد تبعد عن ايت وتبطل تزعجه، وتكون عايزه تعرفها ان ايت ما بيخبيش عنها حاجه، وتقول لها ان حكى لها انها طلبت منه يوصلها. ففا ما ترضاش تكذبه بشكل مباشر وتقول لها ان مش كل حاجه تتحكى لها تبقى هي الحقيقه، وترجع تشكرها تاني، ولكنها تقول لها ان شكرها المره دي مش عشان انقذها لحياه ابوها ولكن بتشكرها عشان اخدت ايد بعيد عن حياتها. فكوان تبقى تتجنن ازاي تقول لها كده، ويبان ان تشان مينج واقف بيسمع كلامهم فيروح ورا فا ويكون فرحان بيها انها بتسيطر على مشاعرها. فهي لما تطلب منه هو كمان يسيطر على مشاعره ويقعد مع دانييل ويسمعه يطلب منها ما تستهونش بدانييل وانه شخص قاتل،
ويحكي لها إن من فترة طرد شاب اسمه شو من عصابتهم، وإن بعد ما طرده دانيال اشتراه وخلاه يضرب نار على زعيم مافيا اسمه خالد وعصابته. فبسبب الوشم اللي على جسم شو خالد فكره لسه في عصابة النمر الأبيض، والوقت بينهم عداوة مش هتخلص غير بالدم. ففات تقول له إنها سمعت باسم خالد من دانيال، ولكنها متأكدة إن اللي بينه وبين خالد شغل وبس، وإن دانيال لا يمكن يعمل أي حاجة من اللي هو قالها، وتكون شاكة فيه إن هو اللي بعت شو وإنه ما طردوش ولا حاجة. فمنجي يأكد لها إنه ما بيكذبش عليها، وإنه مش غبي يعمل مشاكل مع شخص زي خالد، ويطلب منها تساعده في إنه يرجع الكتاب الأسود عشان يحمي شرف عيلته، ويوعدها إنه بعد ما يرجع الكتاب مش هيقرب من دانيال، ويطمنها إنه هيساعدها تلاقيه بسرعة وسهولة. فتاني يوم تروح لدانيال على شركته بحجة إنها ضيعت قلمها عنده المرة اللي فاتت، وجات تدور عليه لأنه غالي بالنسبة لها، وتبدأ تدور على الكتاب الأسود بعيونها لكنها ما تلاقيهوش. ودانيال يكون مستغربها ويوقفها إنها تدور، لأنه لو كان موجود هنا كانت الخدامة جابته له. فقبل ما تمشي يطلب منها تستناه لما يخلص شغله وهو هيوصلها في طريق، فتوافق. ولما تروح معاه تفضل تدور على الكتاب في عربيته، ولكنها برضو ما تلاقيش حاجة. وفجأة يطلع عليهم 2 مسلحين يضربوا عليهم نار، وبياو لما ينزل يطاردهم دانيال يوقفه ويخاف انه يسيب فا لوحدها، فيقرر ياخدها معاه على بيته. ففا تفتكر مينجو وهو بيقول لها انه هيساعدها، فتعرف ان هو اللي ورا المسلحين، وانه عمل كده عشان يخليها تروح على بيت دانيال وتدور على الكتاب هناك. واول ما يوصلوا يقابلوا مديرة البيت، فدانيال يطلب منها تخلي بالها من فا. في نفس الوقت مينجي يبعت رسالة لفا ويعرفها مكان اوضة دانيال، ويطلب منها تدور على الكتاب هناك. ففا تسأل دانيال على الحمام، واول ما تروح تلاقي مينجي بيتصل بيها، فتعرفوا انها تخاف تدخل اوضة دانيال، وتفكروا انها في بيت رئيس عصابة مش في ملاهي. فيعرفها ان مديرة البيت ذاكرتها ضعيفة، وانها لو حست انها هتنكشف تستخدمها لصالحها. ولما تخرج تلاحظ ان دانيال معاه ضيف ورجالته كلهم متجمعين حواليه، فتستغل الفرصة وتطلع اوضته وتفضل تدور على الكتاب هناك. في نفس الوقت دانيال يخلص اجتماعه مع الضيف، ولما يسأل مديرة البيت عن فا تقوله انها ضيفتها في الجنينة. فدانيال يقرر يطلع على اوضته ويغير هدومه، وفا اول ما تحس بيه ما تعرفش تعمل ايه، وتستخبى بسرعة وهي ماسكة كتاب كبير من كتبه، وتكون مرعوبة جدا لا يشوفها. وفجأة تلاقي دانيال هيغير هدومه قدامها، فتتحرج وتخبط نفسها بالكتاب من غير ما تقصد. فدانيال لما يسمع صوت الخبطة يكون هيروح يشوفها، ولكن لحسن حظها بياو يدخل عليه ويطلب منه يجي بسرعة يوريه حاجة، ويطلع انه عايز يوريه مينجي اللي واقف قدام القصر. فبياو يفكروا انه بيراقبهم ويكون عايز يروح يضربه، لكن دانيال يمنعه. فلما تيجي تهرب من الأوضة وتروح ترجع لمكانها تسمع بياو وهو بيقول لدانيال انه دور على حقيقة الشخص اللي ضرب نار على خالد، وانه اكتشف انه كان من عصابة النمر الابيض زمان. وعلى ما يعتقد مينجا هيفكرهم هم اللي ورا استئجاره علشان يلفقوا اللي حصل لعصابته، ويطلب منه يقعد مع مينجا ويفهمه الحقيقة عشان يبطل يقرفهم ويسبب لهم مشاكل. ففا تفرح ان دانيال ملوش علاقة زي ما كانت متوقعة. ولما تيجي تنزل بسرعة جو سواق دانيال يشوفها، فلما دانيال يسمعه وهو بيكلمها يخرج بسرعة يشوفها بتعمل ايه هنا. ففا بسبب توترها والخبطة بتاعة الكتاب مناخيرها تنزف، فدانيال يقلق عليها جامد ويشيلها ياخدها على اوضته ويفكرها تعبانة او بتتوجع، فيفضل يهتم بيها. ولكن بعد ما يطمن عليها يرجع يسألها طلعت ليه، فتكذب عليه ان مديرة البيت هي اللي طلبت منها تطلع على الحمام اللي فوق لان حمام تحت مفيش فيه مية. وفي اخر اليوم لما تكون هتروح على بيتها تروح تحضن مديرة البيت وتكون شايلة الذنب انها كذبت باسمها، وبعدها تروح لاصحابها وتقول لهم انها كانت في بيت دانيال عشان تدور على الكتاب بس ما لقتوش ولقت حاجة تانية، وان دانيال مش السبب في اللي بيحصل لمينج. فاصحابها يشكوا ان في حد بيوقع بين العصابتين عشان المشاكل تستمر بينهم. فبسبب ان نود بتخاف من بياو وبتكرهه تشككهم فيه اول واحد. ففاي لما تفتكر انها شافت على جسمه وشمين تحكي لهم، وعلى الجنب التاني يظهر ان بياو و2 تانيين من عصابتهم وهم بيخططوا لحاجة من ورا دانيال. وتاني يوم الصبح لما دانيال يروح على المجلة فاي تفضل تراقب بياو، وهو لما ياخد باله منها ويشوفها يهددها انها ما تقربش منه تاني وتضايقه. فهي تقوم مصوته ولم عليه الناس. فلما دانيال يسأله عمل فيها ايه فاي هي اللي ترد، وتعرفوا انها كانت عايزاه يتحمل مسؤولية اللي عمله في ايديها، ولكنها لما شافت سلاحه خافت. فلما دانيال يسألها عايزاه يتحمل المسؤولية ازاي تعرفوا ان عندها شغل كتير النهارده وهتفضل لوقت متأخر، فعايزاه يوصلها لبيتها عشان مش هتقدر تسوق بايديها. فدانيال يوافق ويسمح لبياو يفضل معاها، ولكن لما بياو يرفض بحجة انه مش هيطمن عليه لو بعد عنه دانيال يعرفه انه مش هيتحرك كتير النهارده، وده لانه هيروح لبيت فا عشان حابب يطمن على باباها. فمدير فا يلاحظ اهتمام دانيال بيها، وبعد ما دانيال يمشي يروح لها ويطلب منها تساعده، وتقترح على دانيال انه يكون وجه اعلاني لمجلتهم، وده لانه وسيم جدا وهيجذب الناس انهم يشتروها. ويعرفها انه عرض عليه فكرته ورفض، ولكنه عنده احساس انها لو عرضت عليه هي هيوافق، ويوعدها ان لو دانيال
دانيال وافق هينشر لها رواية من تأليفها في الصفحة الأولى. وبالليل لما دانيال يروح يزور أبو فا في البيت يلاقوا إيد داخل عليهم، فأبو فا يعامله بطريقة وحشة بسبب خداعه لبنته. ومن طريقة كلام أبوها معاه دانيال يفهم إن إيد كان حبيب فاه وسابها عشان يتجوز واحدة غنية. ورغم كل الكلام الجامد اللي أبوها يقوله له، إيد ما يكونش عنده ريحة الدم ويفضل قاعد. ويفهم هو كمان إن دانيال حاليا يعتبر رئيس فا في الشغل. فلما أبو فا يتعب يستأذن من دانيال ويقوم علشان يرتاح، وفا ومامتها يروحوا معاه عشان يوصلوه. فإيد يحس بالغيرة من دانيال ويسأله إذا كان اشترى المجلة اللي فا شغالة فيها، فدانيال يعرفه إنه مجرد مستثمر. فإيد يكون عايز يبين له إن هو وفا قريبين من بعض، ويقول له غريبة ده فا ما حكتليش ولا مرة عنك. فدانيال يقول له بكل برود ده يا حبيبي عشان بطلتوا تتكلموا بس. ده غير إنه يقوم شاكره ويقول له إنه بسببه قدر إنه يقابل فا ويقع في حبها من أول نظرة، ويطلب منه يحتفظ باعترافه ده كسر بينهم. على الجنب التاني بياو يفضل يستنى فاي تحت شغلها، ورغم إنها مخلصة من بدري وما وراهاش حاجة غير إنها تبص عليه وتسرح فيه، تتأخر في إنها تنزل له عشان تضايقه. ولكنها أول ما تشوفه بيتكلم في الموبايل تنزل جري عشان تعرف هو بيكلم مين، ولكنها برضه ما تعرفش فتركب معاه. ومجرد إنه يوصلها على البيت تطلع إن نوت مستنياها ويروحوا وراه يراقبوه. وأول ما يوصلوا لمكان معين بياو يتقابل مع نفس الاتنين اللي من عصابته، ويكونوا محضرين فخ لتشان مينج ومستنيينه يعدي. فلما تشان مينج يوصل يوقعوه ويضربوه، فنوت وفاي يتخضوا ويبعتوا لفا رسالة بسرعة يحكوا لها اللي شافوه. في الوقت ده إيت يمشي، ولما دانيال يلاحظ الرسالة في موبايل فا يقرأها. ففا لما تجيله يسألها عن مكان أصحابها. في نفس الوقت بياو يكون أخد مينج وماسكه مخرشم له وشه من الضرب، ومينج مش يتلم ويتضرب وهو ساكت، لا ده يفضل يضحك ويقول لبياو مالك ضعيف كده ليه يا عم، ما تنشف شوية وانت بتضرب. فهنا بياو آخر ما اتخنق منه يقوم ماسكه ومقرر يرميه من مكان عالي، لكن دانيال يوصل مع فا. فلما بياو يبصله دانيال يطلب منه يوقف، فبياو ولا يسأل فيه وينفذ قراره ويرميه بره. فدانيال ياخد مينج والبنات على بيته ويمسك بياو يهزقه جامد. ففا تشوفهم وتتفاجئ لما دانيال يدي بياو قلم يجيب له ارتجاج. فبياو يقول له انه عمل كده لانه ما بقاش قادر يستحمل هجمات تشان مينج عليه ولا انتقامه منه. فلما دانيال يقول له انه المفروض يتحمله، بياو يقول له انه ما يتحمله لحد امتى. فدانيال يتعصب عليه ويطلب منه يتحكم في غضبه وانتقامه، وانه مش عيب ابدا انه يبقى زي الميه اللي بتطفي النار، وده لانه لو سمح للكره اللي في قلبه يسيطر على عقله ويتحكم في رايه هيخسر كل حاجه. ولما بياو يطلع يطمن على مينج يقابل فا، فتعرفوا انه لسه فقد الوعي واصحابها بيهتموا بيه، وتعتذر له ان هي واصحابها اتدخلوا وعملوا مشكله بينه وبين دانيال. فيقول لها ان لو واحده تانية غيرها هي اللي كانت عملت كده كان زمانه قتلها. ففا تقول له ان لما حد يسمعه وهو بيتكلم ممكن يفكره انسان متوحش، لكن رغم كده هي متاكده انه انسان طيب قوي. ده غير ان فاي لاحظت عليه وهو بيرمي مينج انه قصد يرميه على حاجه ما تخليهوش يتاذى، وان من جواه ما كانش عايزه يموت. فبياو يعرفها ان اي حاجه عملها مع مينج كان بهدف انه يخليه يخاف عشان يبطل يضايق دانيال. فلما فا تستغرب حب بياو الجامد لدانيال يعرفها ان حبه ده ما يسواش حاجه قدام اللي دانيال عمله معاه، ويبدا يحكي لها ان هو وبياو ومينج كانوا اصحاب قريبين جدا من بعض. ونكتشف ان بياو ابن عم مينج البيولوجي. وفي مره وهم قاعدين سوا في بيت مينج ابو بياو ينزل وهو متعصب وياخد بياو معاه ويمشي. ولما بياو يسال ابوه ماله يعرفوا ان عمه هاو اللي هو ابو مينج وياي عايز منه انه يتنازل عن منصب زعيم عصابه النمر الابيض، ويكون متاكد من ان ياي هو اللي حرضه على تهديده، وده لان ياي بقى اشر من ابوه. وابو بياو يكون مصر انه ما يتنازلش عن زعامه العصابه، وده لانه عايز يورث الزعامه لبياو، ويبان ان بياو ما كانش فارق معاه الزعامه اصلا، وكل اللي كان بيهتم بيه الوقت ده هي الموسيقى والعزف على الجيتار. وفي يوم مشؤوم هاو يهجم على بيت اخوه وهو معاه ياي وتيان كونج وشويه تانيين من رجالته، ويكون جاي علشان يجبره يتنازل حالا عن الزعامه. ولما ابو بياو يرفض ياي يبدا يضرب مراته ويقتل كل رجالته. فلما بياو يوصل على صوت الرصاص ياي المتخلف اللي يستاهل الجنان اللي بقى فيه يقوم قاتل امه قدام عينه، وهو يهدد اخوه انه لو ما تنازلش عن الزعامه هيقتل له ابنه. فابو بياو يكون راجل قوي كده ويعرفه انه مهما عمل مش هيتنازل عن المنصب برضه الواحد شرير زيه، ويقول له انه اي حاجه هو بيعملها دلوقتي هتترد له وانه هيموت بنفس درجه الفظاعه دي. وبياو ما يقدرش يساعد ابوه بسبب الاتنين اللي ماسكينه، وهاو
علشان ينتقم من اخوه على الكلام اللي قاله، يقوم مولع فيه حي، وبياوي يتجنن بعد ما شاف امه وابوه بيموتوا في لحظة قدامه بأشنع الطرق، فيقدر يفلت من ايد الاتنين اللي ماسكينه وياخد من واحد فيهم السلاح ويفضل يضرب عليهم رصاص ويجري، ويكون مقرر انه ينتحر ويخلص من حياته. لكن دانيال لما يعرف يدور عليه لحد ما يلاقيه ويحاول يهديه ويقول له ان موته مش حل، وان اهله لو موجودين مش هيتمنوا له انه يموت بالشكل ده، ولكنهم هيتمنوا انه يعيش بسعادة، ويطلب منه ينضم لعصابته ويوعدوا انهم هيستندوا بعض. وقتها بياو يرسم وشم عصابة التنين الذهبي على جسمه، ودانيال يمنعه يشيل وشم عصابة النمر الابيض علشان يفتكر دايما هو مين واصله ايه. فافا تفهم دلوقتي السبب ورا انه عنده وشمين في جسمه، وتحكي له ان فاي هي اللي عرفتهم وانهم ما بيخبوش حاجة عن بعض. فبياو يقول لها ان مفيش اسرار في العالم، وانه عارف انها متحالفة مع مينج، ويطلع انه شافها وهي بتتفق مع مينج في المستشفى علشان تجيب له الكتاب الاسود ومصورها كمان. فافا تحاول تدافع عن نفسها بانها اضطرت تعمل كده عشان تنقذ ابوها، لكن بياو يقول لها ان اي حد بيكون عنده خيارات كتير قدامه، ولكن حزنها عملها عينيها واختارت الطريق الغلط، ولكنه مش هيعرف حد بخيانتها، وده مش عشانها ولكن عشان مش هيسمح لها تلاقي الكتاب الاسود. وقبل ما يمشي ويسيبها يقول لها ان لو دانيال فكر في انه يهاجم مينج ما كانش هيعيش لحد دلوقتي، وان اي حاجة دانيال بيعملها عشان يحميه. في نفس الوقت دانيال يروح يطمن على حالة مينج، ولسه هيحط له سلاح جنبه، مينج يفوق ويفكر دانيال عايز يقتله، فيقوم يضربه وياخد منه السلاح، ولسه هيقتله يلاقي السلاح من غير رصاص، ويكون دانيال اللي شاله، وده لانه عارف ان مينج كان هيعمل كده، والاتنين يبداوا يضربوا بعض. ففاساي تدخل بينهم وتوقفهم، لكن مينج يكسر ازاز جنبه ويحطه على رقبتها عشان يستخدمها في انه يهرب. فدانيال يهديه ويقول له انه مش محتاج يعمل كل ده لانه كان هيرجعه لبيته بعد ما يرتاح. فمينج ما يصدقوش، والكل يكون خايف ومتوتر على فاه، لحد ما فاه تطلب من رجاله دانيال انهم ينزلوا اسلحتهم، وتقرر انها تروح معاه بارادتها، ودانيال ما يوقفهمش، وده لانه عارف مينج كويس وانه لا يمكن يأذي بنت. فيطلب من اصحابها يدخلوا يستنوا في بيته وما يقلقوش عليها، ومينج اول ما يوصل على بيته يأمر رجالته ياخدوا فاه لبيتها، لكن مينج يصعب عليها وتقرر ما تمشيش لما تلاقيه تعبان وتقعد تجهز له اكل. وبعدين تروح لمينج وتحاول تهديه وتأكد له ان دانيال بيهتم بامره فعلا، وانه مش هو اللي لف امر ضرب النار على خالد لعصابة النمر الابيض، وان في شخص تاني هو اللي بيوقع بينهم. فمينج يتضايق من كلامها ومن غير مقدمات يقوم مقرب منها جامد فتضربه، ولكنه يرجع يضايقها ويقول لها انه هيثبت لها بانه هو افضل من دانيال عشان تبطل تقف في صفه وتصدقه هو. ولكن قبل ما يأذيها فتطلب منه يتوقف، فهو لما يبص لها جامد يتضايق من نفسه ويبعد عنها. فتقول له انها اتمنى كتير ان دانيال يغلط فيه او يقول حتى انه عايز ينتقم منه ويقتله عشان تشتغل معاه في تدميره، ولكن ده ما حصلش، ودانيال ما ذكرش اسمه حتى. وتقول له انها بتستخدم قلبها في التعرف على الناس، عشان كده متأكدة ان دانيال شخص كويس زي ما هي متأكدة ان هو شخص كويس، ولكن الخسائر في حياته مخليه زي المجنون، وانه لو ما قدرش يتقبل اللي حصل له هيخسر كل حاجة، وفي النهاية مش هيبقى في حد في حياته. ولما تسيبه وترجع البيت دانيال يظهر وهو بيراقبها من عربيته عشان يتأكد انها تروح بأمان. ونروح لكوان اللي طول الوقت بتفكر في كلام فاليها بان مش كل حاجة ايه تقولها لها تبقى هي الحقيقة، فتخرج معاه يروحوا ياكلوا سوا، وتسأله مخبي عنها ايه وعايز يعترف لها بيه، فيتوتر ولكنه يحكي لها انه راح يزور ابو فا وانه خبى عليها عشان ما يضايقهاش. فلما يلاقي وشها قلب يعرفها انه هناك اتقابل مع حبيب فا الجديد، ويحكي لها ان اهل فا معجبين بيه قوي، وده لانه المساهم الرئيسي في المجلة اللي فا بتشتغل فيها، يعني غني ووسيم، ويطمنها ان فا مش هتبصله تاني لان مفيش حد هيهتم بدكتور فقير زيه. فكوان تسمع الكلمتين دول ويبان عليها الغيرة والطمع، وتفضل طول الليل تبحث عن دانيال وتتفرج على صوره وهي مرسوم على وشها ابتسامة عريضة. فتاني يوم تروح تقابل نودي بنت شغالة مع فا في المجلة، لكنها بتكرهها، وكوان تفضل تستفسر منها عن دانيال. وفي المجلة مدير فا يسألها اذا كانت اتكلمت مع دانيال على انه يبقى الوجه الاعلاني، فلما فا تعرفوا انها ملقتش فرصة عشان تتكلم معاه مديرها يتضايق قوي ويطلب منها تكلمه في اسرع وقت لان شركتهم هتنهار. ولما فا واصحابها يكونوا قاعدين نودي تقطعهم وتسأل فا اذا كانت بتوعد دانيال فعلا، وده لان في شائعة بتقول انهم ارتبطوا. ففا تنكر وتسألها مين اللي قالها كده، فنودي تطلب منها ما تهتمش وانها ردت على الشائعات دي بالنيابة عنها، وده لانها متأكدة من ان دانيال لا يمكن يعجب ببنت زيها واحد قبله تخلى عنها زي ما ايت تخلى عنها وراح خطب كوان. فصاحبة نودي تغلط قدام فا وتعرفها ان نودي وكوان اتقابلوا، وفاي لما تلاقيهم بيتنمروا على صاحبتها تهزقهم وتتخانق معاهم. ففا تفهم ان ايت هو اللي حكى لكوان الكلام ده عشان يطمنها انه مش هيقرب منها تاني. وبالليل مينج يفوق مخضوض من نومه ويكون تعبان جدا وحرارته عالية،
فيفتكر زمان لما كان بيتعب كان دانيال هو اللي بيبقى جنبه يهتم بيه، فيبتسم وهو بيفتكره. وبعدين يفتكر كلام فاب ان في حد هو اللي بيحاول يوقع بينهم، فيجري يتصل بتيان كونج يحكي له على كلام فاب. فتيان كونج يحذره انه يصدق، ويفضل يحكي له شويه حاجات يخليه يرجع يحقد من تاني على دانيال. ومجرد انه يقفل معاه يتصل على سيدراك يطلب منه يبعت رجالته يقتلوا فوق اصحابها. في نفس الوقت فساي تكون بتتدرب ازاي تقنع دانيال يكون الوجه الاعلاني للمجله، ولكنها فجاه تحس ان في حد بيراقبها، فتنزل وهي ماسكه مظله في ايديها، ويبان ان في واحد مقنع مستخبي في الضلمه وفي ايده سكينه ولسه يرفعها علشان يقتلها. مامة فات نادلها وتعرفها ان دانيال معاها، ودانيال اول ما يجي يلاحظ المقنع فيجري وراه، ولسوء الحظ يهرب ويسيب السكينه وراه. وعلى الجنب التاني نوت اللي تحس بالخوف اول ما تلاقي حد بيمسك ايديها، ولكنه يطلع الظابط تيب صاحبهم. ولما نوت تستضيفه في شقتها تتفاجئ ان الشقه متبهدله وكأن حد اقتحمها، فنوت تخاف وتتصل بفاي بسرعه عشان تنبهها وتطمن عليها. فاول ما فاي ترد حد يجي يخطفها وتقطع مع نوت الكلام، ففاي مش تخاف وتتهد، لا دي تفضل تتكلم مع اللي خاطفينها وتتفاوض معاهم انهم يسيبوها لحد ما تصدعهم. وفجأة يلاقوا عربية ماشية وراهم ويطلع انه بياو، ففا تفرح وتفرح اكتر لما ينزل ضرب على اللي خاطفينها، ولسوء حظهم رصاص مسدسه يخلص، فما يلاقوش حل غير انهم يرموا نفسهم من فوق الجسر للمية وينجحوا في انهم يعدوا للضفة التانية ويهربوا منهم. ففاي تسأله عرف ازاي انها في خطر، فيعرفها ان دانيال هو اللي طلب منه يلاقيها بعد ما نوت وفا اتعرضوا للأذى هما كمان. ففاي تشكره، لكن بياو يعرفها انهم كده متعادلين الوقت، ويقلع الجاكيت بتاعه عشان يغطيها. ففاي تعجب بحركته الرجولية دي وتعرفه انها وقعت في حبه. ودانيال يطمن اهل فا انه هيسيب رجالته يحرسوا البيت طول الليل علشان يطمن هو كمان عليهم. وابو فا يكون ملاحظ ان دانيال واقع في حب بنته، فيكون فرحان جدا ويتمنى ان دانيال يتجوزها، وده لانه بيحبه وحاسس ان بنته هتكون في امان معاه. وده على عكس ام فا اللي تكون بتخاف منه وحاسه انه مافيا بسبب الرجاله اللي وراه طول الوقت. فلما تروح تسأل بنتها عليه وعن شغله فتكذب عليها وتعرفها انه رجل اعمال كبير وبس. تاني يوم تي بيروح بيت دانيال علشان يعرفه ان نوت واصحابها اتعرضوا لهجوم امبارح، فدانيال يقول له انه عارف، وده لانه كان في بيت فا. فتي بيحس بالغيرة ويسأله كان بيعمل ايه عندها، فدانيال يحس ان تيب بيحبها فيعرفه انه بيتبع العادات التايلاندية لطلب الجواز. فتيب هنا يسأله اذا كان اهل فا عارفين بانه رئيس مافيا البلد اجنبي وان بنتهم اتعرضت للاذى امبارح بسببه، فبياوي يتدخل ويحذر تيب من انه يتهم رئيسه، وده لان مفيش حد هيخاف على فا زيه. فتيب يقول لدانيال انه لو خايف عليها فعلا يبعد عن حياتها للابد، لكن دانيال يعرفه انه مش يبعد عنها وانه هو اللي هيحميها بطريقته. ودانيال بعدها يسافر على هونج كونج، فمامته اول ما تشوفه تفرح قوي وتسأله رجع ليه بشكل مفاجئ، فيعرفها انه جاي عشان عايز يعمل حاجة لفا. وابو دانيال يظهر ويبان ان مش عاجبه تصرفات ابنه وقربه من فا، ويعرفوا ان الست بتمثل اكتر خطر على عصابتهم ويفكروا ببوتان. فدانيال يتضايق من تسلط ابوه عليه ويعرفوا ان حماية فا هتبقى مسؤوليته من هنا ورايح، وان فا مش زي اي واحدة ولا يمكن تأذيه. ولما يسيبه ويروح على اوضته يلفت نظره راجل معين من رجالة ابوه ويكون اشقر وعلى رقبته وشم غريب، ويبان ان ابو دانيال كان بيراقبه وتعصب لما اكتشف ان فا نسخة طبق الاصل من بوتان، وان بسببها مشاكله بتزيد مع الحكومة التايلاندية وعصابة النمر الابيض. على الجنب التاني مينج اللي يفضل يفتكر تقربه من فا ويبتسم وكأنه يا حبيبي مشاعرهم كانت متبادلة، فيقوم تاني يوم رايح لها على البيت، فهي يعني اول ما تشوفه تقلب وشها. ومينج يكون شاري هدايا كتير لأم فا من مستحضرات تجميل ومنتجات عناية بالبشرة، فيقدر انه يدخل قلبها وتكون حبها اكتر بكتير من دانيال. ففا تشده بره البيت وتسأله بتقرب من مامتها ليه، فيعترف لها انه بيحاول يغزلها، وانه اكتشف بعد الليلة اللي كانت معاه فيها بيحس تجاهها بايه، وانه محسش مع ولا واحدة بنفس الاحساس ده. ففا تحرجه يا قلبي وتقوله انها ما بتحملوش مشاعر، فالبارد يعرفها انه مش مستعجل وهيصبر لحد ما تقع في حبه. وفجأة يشوف عربية دانيال قدامه فيقرب لها ويطلب منها تجيب له الكتاب الاسود بسرعة لانه مش متحمل فكرة انها تبقى جنبه اكتر من كده، ويسيبها ويروح لدانيال يعترف له انه بيحبها وانه مستعد يدخل في حرب معاها عشان يفوز بيها. فدانيال يتحول ويمسك اعصابه لكن ما يقدرش، فياخد بعيد عن رجالته ويسألها مينجا عمل لها ايه، فلما تقول له انه ما عملهاش حاجة دانيال يعرفها ان مينجا اعترف له بمشاعره ليها. فلما فات تقول له انه بيهزر دانيال يعرفها ان مينجا عمره ما بيهزر في الحب، وان مش من السهل عليه انه يعترف بمشاعره
لدرجة انه لما كان بيحب بوتان ما تجرأش يقول، ولكنه اتجرأ معاها. فهي ببراءة تعرفوا انها ما بتكنلوش مشاعر، فدانيال يفرح ويقول لها انه عارف ويديها الهدية اللي سافر مخصوص لهونج كونج عشان يديها لها، وتكون اسورة على شكل تنين ذهبي، ودي تكون رمز لعصابته، ويقول لها ان دي بتمثله وهتساعده في انها تكون في امان، فيطلب منها ما تشيلهاش من ايديها ابدا. فهي توافق ولكنها تطلب يعمل لها حاجة في المقابل، فيوطلها ويقول لها انه مستعد يجيب لها اي حاجة تطلبها ما دام مش هتطلب القمر والنجوم. فهي تتشجع وتطلب منه يكون الوجه الاعلاني لمجلتهم، فيوافق على طول. ومديرها لما يعرف بموافقته يطير من الفرحة ويعرفها انه هينشر لها روايتها في الصفحة الاولى زي ما وعدها. وفي يجيلها فكرة فتقترح على مديرها انهم يجيبوا عارضة جنب دانيال ككابلز، بما ان موضوع مجلتهم الرئيسي هيبقى عن الحب، وتقترح ان فا هي اللي تبقى العارضة. ولكن نودي تغير فتقول للمدير ان فكرة فاي كويسة جدا، ولكنهم من الاحسن يعدلوا فيها ويظهروا شخص مشهور وغني بدل من فاي، وان وقتها مجلتهم هتصير فضول ناس كتير فمبيعاتهم هتزيد. فالمدير يعجب بفكرتها ويعجب بيها اكتر لما تعرفوا ان عندها العارضة اللي هتوافق تيجي تصور معاهم، وطبعا يكون قصدها على زفت زتين كوان، فتتصل بيها تعرض عليها الفكرة، فكوان توافق من غير تفكير. فبابا لما يسمعها وهي بتكلم يسألها مين دانيال، فتحكي له ان دانيال ده شخص مثالي ومناسب جدا ليها. فلما بابا يستغرب ويسألها عن مشاعرها لإيد، كوان تفكره بانه نصحها قبل كده تختار الافضل، ودانيال بالنسبة لها هو الافضل. فبابا يطلب منها ما تستعجلش، وده لانها ما تعرفوش كويس وممكن يكون عنده حبيبة. فالبيك هتقول له ان حبيبته ما فيش عندها فرصة قدامها لانها احسن منها في كل حاجة، واكيد هيختارها هي وهيسيبها. تاني يوم دانيال يروح مع رجالته على المكان اللي هيصوروا فيه غلاف المجلة، واول ما يدخل يدور بعينه على فا ويلاقيها قاعدة بتوزع على زمايلها اكل مامتها هي اللي عاملاه لهم، ويفرح جدا لما يلاقيها لابسة اسورته على عكس فا اللي يترسم على وشها الحزن بوصول كوان. وكوان كنوع من انواع التفاخر تكون جايبة معاها اكل الفريق العمل، فنودي وصاحبتها يفرحوا ويرموا اكل فا علشان يحرجوها ويقللوا منها، ولكن فاي كالعادة تستفزهم وتدافع عن فا. ومدير المجلة يبدأ يعرف كوان ودانيال لبعض، لكن دانيال يكون في عالم تاني وحاطط كل تركيزه على فا بس. وكوان من أول لحظة مع دانيال تبدأ ترسم عليه، ففا لما تشوفها جنبه تحس بالغيرة وتخاف ان كوان تقدر توقع دانيال هو كمان في حبها، ورغم كده تسيب المكان اللي هم واقفين فيه وتمشي. فدانيال يروح وراها ويبان ان من اولها كده كوان ماشية وراه بتراقبه، وتتضايق لما تلاقيه واقف مع فا وتشوفه وهو بيعدل لفا الاسوره بتاعتها قبل ما تقع، ويطلب منها تاخد بالها منها، وبعدها يهزر معاها ويطلب منها تجيب له اكل من اللي مامتها عاملاه. فتطير من الفرحه انه اختار اكلها وساب اكل كوان ومغل. على الجنب التاني فاي تكون سايبه شغلها واللي وراها وقاعده تصور في بياو من بعيد، ولكنه يحس بيها، ولما يجيلها ويسالها اذا كانت جاسوسه عشان تصوره تقول له انها مش جاسوسه ولكنها بتحبه من طرف واحد. فبياو مش يفرح، لا ده يحذرها انها تورط نفسها معاه، وقبل ما يمشي ويسيبها يشوفه تعبان، فالاتنين يخافوا. ولكن فاي تكتشف انه لعبة، فلما تلاقي بياو لسه تحت تأثير الصدمة تضحك عليه انه ازاي مافيا وبيخاف. فبياو يقول لها ان المافيا انسان برضو زيها، فهي تقول له بما انه انسان زيها فلازم يضحك حتى لو مرة واحدة. فيجبتها ويقول لها ان مفيش عنده وقت يضحك لان كل اللي بيهتم بيه هي حماية رئيسه. فهي تقطعه وتطلب منه ما يستخدمش الشغل كعذر، وده لانها عارفة كويس ان ماضيه واقف بينه وبين سعادته. وتعرفوا انها كانت في يوم من الايام زيه، ومن كتر حزنها واكتئابها كل اللي حواليها بعدوا عنها. وتعرفوا انها مش حباه يمر بالوقت الصعب اللي مرت بيه، وتطلب منه يبتسم لان وقتها هيبقى وسيم جدا لدرجة انه هيتنافس مع دانيال. ورغم ان كلامها يلمس قلبه الا ان اللي فيه طبع ما بيبطلوش، ويقول لها انها لو عايزاه سعيد فعلا تبعد عنه ويمشي ويسيبها. ورغم تصنعه البرود يروح يقف قدام ازاز عربية ويفضل يعلم نفسه ازاي يبتسم، ونوت تشوفه من انعكاس الازاز وتفكره مجنون، فتروح تحكي لفاي. ففاي تفرح جدا ان كلامها لمس قلبه، وتوعد نفسها انها تنسيه كل حزنه عشان تخليه يتقبل حبه ليها. ونروح لكوان اللي اول ما تشوف فا تنادلها تيجي تساعدها وتلبسها الجزمة. ففا رغم معرفتها بان كوان بتعمل كده عشان تهينها الا انها توافق، وكوان تسألها عن السبب اللي يخلي دانيال يعطيها الاسورة اللي في ايديها. ففاي تكذب عليها وتقولها ان دانيال ادى هدايا ليها ولكل زمايلها في المكتب لما رجع من هونج كونج. فامه غل تضحك وتقولها ان دانيال لطيف جدا وده ممكن يخلي اي ست مهووسة تفكر انه وقع في حبها. وبعدين تسأل فا اذا كان عندهم في المجلة اي ست مهووسة زي اللي بتحكي عنها دي. فلما فا تقول لها لا، كوان تقول لها انها كده مش هتقلق لما تيجي تزور المجلة مع دانيال. ففا تستغرب وتقول لها ان ايت مش هيكون
هيكون سعيد لو سمع كلامها ده وتعرفها انها مش حابة لقيت يعيش نفس اللي هي عاشته، وده لان احساس الوجع اللي بيجي من الشخص الخاين صعب جدا. فكوان تقول لها بما انك قلقانة عليه فانا هسيبلك مسؤولية الاهتمام بيه، وده لاني مش هكون فاضياله من بعد كده. ففا تفهم انها تنفصل على ايد وهترسم على دانيال. ولما تبدأ جلسة التصوير فا تتجرح جامد لما تلاقي كوان بتتلزق في دانيال، لكن دانيال ما يكونش مهتم بيها ويفضل يبص لفا ويبتسم لها. ففا ما تكونش شايفة ابتسامته دي من غيرتها عليه. فلما تمشي نوت وفاي يوقفوها ويشجعوها تستنى وما تسمحش لكوان تزعلها وتسرق دانيال منها، لكن فا عديمة الشخصية تشوف انها ما بتملكش حاجة مقارنة بكوان علشان دانيال يبص لها. ولما تمشي واحد يجي ينادلها تخرج لموقف العربيات بحجة ان مديرها عايزها، لكنها اول ما تخرج يجي واحد من وراها ويخطفها. وبعد ما التصوير يخلص كوان تطلب من دانيال يوصلها في طريقه، وده لانها تخاف تسوق لوحدها بالليل، وبما ان دانيال جنتلمان يوافق. واثناء كلامهم نوت تدخل وهي مخضوضة وتعرف دانيال انها مش لاقيه فا في اي مكان وانها خايفة جدا عليها. فدانيال ياخد رجالته ويسيب كوان ويجري يروح يدور عليها. في الوقت ده فا تظهر ويكون واحد مقنع شايلها وهي فاقدة الوعي. فلما تفوق تخاف وتكون عايزة تهرب، لكن المقنع يضربها ويسحبها بعيد عشان يقتلها. وايه لسه هيضرب عليها نار دانيال ورجالته يوصلوا ويلحقوها، لكن المقنع يكون على مستوى عالي من التدريب فيقدر يحمي نفسه منهم ويهرب. لكن بياو يعرف دانيال الجاني شخص قريب منهم، وده لانه عارف الاسلوب اللي بيضرب بيه. فدانيال يطلب من فا الاسوره بتاعتها. ففا تفهم ان في الاسوره جهاز تعقب، وعشان كده دانيال قدر ينقذها بسرعه. ولما ياخد منها الاسوره ويدخلها على الكمبيوتر يبان ان كانت فيها كاميرا كمان، ومن خلالها يقدر يشوف الجاني ويلاحظ ان موجوده على رقبته نفس الوشم اللي شافوه على رقبه الاشقر حارس ابوه. فيتصل على ابوه يساله اذا كان هو اللي بعته، فابوه ما ينكرش ويقول له انه حذره قبل كده يبعد عنها، ولكنه ما سمعش كلامه، ويقول له ان الحب ضعف وانهم مش مسموح لهم يظهروا ضعفهم، ويعرفوا انه مش هيمنعه في انه يرتبط، ولكنه لازم يختار واحده تكون جديره بالثقه مش مثيره للمشاكل زي بوتان، وده لانه مش هيسمح لاي حد يعرض عصابتهم للخطر. فدانيال يتعصب على ابوه انه بيبرر محاوله قتله لفا بانه عايز يحمي عصابتهم، ويفكروا انه هو رئيس العصابه وان حمايه عصابتهم مسؤوليته هو وبس، وانه مش مسموح ليه او لاي حد تاني انه يأذي فا. في نفس الوقت ده نودي وصاحبتها يتنمروا على فا انها تسببت لهم في تأخير الشغل، وما يكونوش مصدقين انها اتخطفت وانها كانت بتعمل كل ده عشان تلفت الانتباه. ففاي تدافع عن فا وتتخانق معاهم عشانها كالعادة. فكوان توقفهم وتتهم فا ان بسببها حصل مشاكل كتير، وفجأة كلهم يتحولوا لاشخاص بريئة مع دخول دانيال اللي يكون لسه قلقان على فا. واول من يتغير كوان اللي تعمل نفسها طيبة وتطلب من فا تروح للمستشفى تعمل فحص شامل عشان تطمن على نفسها. فلما دانيال يعرض عليها ان هو اللي هياخدها كوان تتدخل وتفكره انه هيوصلها، ولكنها مش هتمنع لو اخدوا فا معاهم علشان ينزلوها على اقرب مستشفى. فدانيال يعتذر لها ويعرفها انه مش هيقدر يوصلها، وده لانه هينشغل بانه يهتم بفا ويمسك ايد فا قدام الكل وياخدها ويمشي. فاصحاب فا يفرحوا جدا وان باللي دانيال عمله حرق كوان. فلما كوان تمشي فاي تروح وراها وتعرفها انها فاهمه كويس اللي هي بتحاول تعمله، وتفهمها ان مش كل الرجاله زي بعض لان بعضهم يكون مخلص ومش مناسب ليها. فكوان تعرفها انها ما بتستسلمش وبتحب التحديات، وان كل ما التحدي كان اصعب بالنسبه لها كل ما حبته اكتر واتمسكت بيه، وان واحده زيها ما بتخسرش ابدا لحد. ورغم الكلمتين دول الا انها ماشيه وهي ميته من الغيظ. على الجنب التاني فتتصدم لما تلاقي دانيال اخدها على بيت ريفي بتاعه ويطلب منها تفضل قاعده معاه لبكره، فترفض لانها خايفه ان مامتها وباباها يقلقوا عليها. فهو يعرفها انه هيتصل يستأذنهم وهيوعدهم بشرفه انه مش هيعمل لها حاجه. فمن كلامه فتحسه متضايق. فدانيال يقول لها ان بعدها عنه هي الحاجه الوحيده اللي بتضايقه. ولما تساله اذا كان شاف وش اللي خطفها دانيال ما يقدرش يحكي لها على اللي ابوها عمله، ويفكرها انها كلمته قبل كده عن المغفره، فيطلب منها تسامح الشخص اللي اذاها، وده لانه يعرفه كويس وعارف كمان ان هو اذاها بسببه. توافق انها تسامحه وتطلب من دانيال يسامحه هو كمان، وانها مش عايزاه يتقاتل مع حد مره تانية لانها خايفه من انه يحصل له حاجه. ونروح لتيب اللي يكتشف ان سيدراك هو اللي ورا الهجوم اللي حصل على فا واصحابها، فيروح له ويهدده ويعترف له من اللي حرضه يعمل كده والا هيقبض عليه. فسيدراك يخاف ويعترف له ان عصابه مافيا اجنبيه هي اللي امرته يعمل كده. فتيب يفكره يقصد عصابه دانيال، ومجرد انه يمشي يقرر انه يبعت رجاله وراه يقتلوه بسبب خوفه من تيان كونج لا يعرف انه اعترف عليه.
وتطلع رجالة سيدرك على تيب ويفضلوا يضربوا عليه نار، وقبل ما يأذوه بياو يعدي بالصدفة وهو بيوصل أصحاب فا ويساعده في الوقت المناسب. فقبل ما تيب يشكره يتهموا ان هو وعصابته ورا اللي حصل للبنات، فبياو قبل ما يدافع على نفسه فايت تدافع عنه وتقول لهم انهم لا يمكن يعملوا حاجة زي دي. فتيب يستغرب ويعرفهم انه وصل له معلومات ان في مافيا اجانب استأجروا واحد اسمه سيدرك لقتلهم. فبياو اول ما يسمع الكلام ده يشك في عصابة النمر الابيض، فيتصل بمينج وهو متعصب ويتهمه انه وصل لاقصى مراحل الضعف بتسلطه على ستات ضعاف. فلما مينج ينكر انه عمل كده بياو يحكي له اللي سمعه من تيب وينصحه انه يهتم برجالته اكتر من كده لانهم خرجوا عن سيطرته، ولو دانيال عرف هيدمرهم كلهم. ونرجع لدانيال اللي يكون متضايق جدا ويفضل يفتكر كلام ابوه ليه بان بوتان خانته ويشرب. ففا تروح له وتستغرب لما تلاقيه في الحالة دي، فلما تروح تطمن عليه يسألها اذا كانت ممكن في يوم من الايام تخونه. ففا تتوتر وما تبقاش عارفة ترد عليه، ولما تيجي تساعده علشان توديه اوضته يقع جنبها ويترجاها تقوله انها مش هتخونه. فبسبب بصة الحزن والوجع اللي بيبصها لها فتتأثر وما تقدرش تقاوم نظرته، فتوعده على طول انها مش هتخونه. فهو يعترف لها بحبه، وفجأة دانيال ينام في مكانه من غير ما يستناها ترد عليه. لكن تاني يوم فتصحى وهي نايمة في سريرها وتلاقي دانيال واقف يبص لها وبيبتسم. فلما تسأله وصلت لهنا ازاي يعرفها ان هو اللي جابها هنا، ويديها شنطة ويعرفها انه خلى رجالته يجيبوا لها هدوم، ويرجع يلبسها الاسورة مرة تانية ويطمنها انه شال الكاميرا منها، ويعرفها ان الاسورة دي مش زي اي اسورة تانية، وده لان عيون التنين اللي فيها مصنوعة من الفاصوليا الحمراء، وان الفاصوليا في شعبه بترمز للحب والاشتياق. ويطلب منها تفتكره كل ما تبص لها وتعرف هو قد ايه بيحبها، ويعترف لها انه من اول مرة شافها في اليابان وهو بيحبها، وكل ما يحاول ينساها ما يقدرش ولو لمرة واحدة. فهي كمان تعترف له بحبها ليه. بعد شوية يتبعت لفا فيديو من رقم غريب، فلما تفتحه تلاقي تيان كونج مصور مامتها في البيت وهي نايمة، بيهددها انه هيقتلها وهيقتل ابوها لو ما جابتلوش الكتاب الاسود من دانيال، ويعرفها انه هيسيبها دلوقتي ولكن هيرجع لهم تاني لو ما سمعتش الكلام وجابت له الكتاب، ويحذرها من انها تقول لدانيال. فتتوتر وتخاف على اهلها فتتصل تطمن عليهم، ولكن ابوها هو اللي يرد، ولما ما يلاقيش مراته جنبه يقوم يدور عليها بره فيلاقيها نايمة على كنبة الصالة، فيصحيها تكلم فا. وبعد ما مامتها تقفل معاها تفتكر اللي حصل، ولكنها لما تلاقي الابواب مقفولة وكل حاجة في مكانها تفكر انها بتحلم، فما تركزش قوي في اللي حصل يعني. وفا من خوفها ما تكونش عارفة تعمل ايه عشان تحمي عيلتها، وتخاف انها تحكي لدانيال لينفذ تهديده. وتلاقي دانيال بيحضر لها الفطار ويعرفها ان من بعد ما هياكلوا هياخدها المكان تشوفه، ويطلع ان المكان ده قبر بوتان ويكون جايبها علشان يعرفهم على بعض. ويحكي لها ان بوتان كانت دايما بتنصحه يبعد عن شغل المافيا ويعيشوا سوا في سلام، ولكنه لحد دلوقتي ما قدرش يحقق حلمها. ويعرفها ان المكان ده كان المكان المفضل ليها. ففا تسأله ايه اللي حصل بينهم وماتت ازاي، فدانيال يصرحها انه قتلها، ويفتكر زمان وقت ما اكتشفوا ان بوتان خاينة لعصابتهم وهي اللي بتنقل معلوماتهم لعصابة النمر الابيض. فلما دانيال قعد يتكلم معاها علشان يفهم هي عملت كده ليه واذا كان في حد ضغط عليها عشان تعمل كده، بوتان تعيط وتعرفه ان مفيش حد اجبرها وانها عملت كده عشان الفلوس، وده لانها عايزة تهرب لمكان بعيد خالي من المافيا والعصابات. ولما يسألها اذا كانت ما بتحبوش تعترف له بانها بتحبه وانها على استعداد تتعاقب على خيانتها، ويعرفها انه ما يقدرش انها تبعد عنه وتموت، ويبدأ يفكر في خطة لتهريبها. فيعرفها انه هيجيب لها قميص واقي للرصاص عشان تلبسه، وانه هيمثل قدام ابوه وباقي رؤساء العصابات التانية بانه هيقتلها كعقاب ليها، ويطلب منها تمثل انها ماتت وترمي نفسها في المية، ويطمنها انه هيخلي بياوي يستناها تحت المية ويساعدها في انها تهرب وتروح على اي مكان هي حباه. وصوته يبدأ يترعش ودموعه تزيد، ويوعدها انه مش هيزعجها تاني وهيسيبها تعيش حرة زي ما بتتمنى، ويودعها بانه يحضنها ويمشي. ولكن يوم تنفيذ عقوبة بوتان دانيال يتصدم لما يضرب عليها نار ويلاقيها بتنزف قدامه وبعدين تقع في المية، فيتصدم انها ليه ما نفذتش كلامه ولبست القميص. فيلاقيها سايباله رسالة بتتوسل له فيها ما يلومش نفسه لانها كانت حابة تشيل مسؤولية غلطها، وتطلب منه انه يفضل قوي وينتصر على اعدائه من خلال مسامحته ليهم. وبرغم كلامها ده كله دانيال يزعل جدا وينهار ويفضل قافل على نفسه فترة لا بيشوف حد ولا بيتكلم مع حد. ففا تقول له انها فاهمه بوتان وتدافع عنها وتطلب منه ما يظلمهاش، وان ممكن يكون عندها اسبابها اللي خلتها تعمل كده. فيقولها ان مفيش اسرار بين الاشخاص اللي بتحب بعض، فعشان كده يطلب منها ما تخبيش عنه حاجه. فهي توافق شويه ويجيله مكالمه، ففا تسمعه وهو بيأكد للي بيكلمه ان الكتاب الاسود ما اختفاش ولا حاجه وان الكتاب معاه، ولكن برضه هيروح يطمن عليه علشان يتأكد. وبعد ما يقفل يطلب من فا تستناه في العربيه وهو هيجي وراها. فلما يمشي فا تقرر انها تروح وراه تراقبه، وتلاقيه راجع لقبر
بوتان ويخرج من هناك الكتاب الاسود. ففا ترجع بسرعة للعربية قبل ما دانيال يشوفها. في نفس الوقت بياوي يروح على بيت فاي، فلما فاي تسأله جاي ليه يعرفها ان دي اوامر رئيسه، وده لانه خايف عليهم. نرجع لدانيال اللي بعد ما يوصل فا للبيت الريفي يعرفها انه عنده شغل مهم هيخلصه وهيرجع لها. واول ما يمشي فما تدخلش البيت وترجع على قبر بوتان عشان تاخد الكتاب، وفي طريقها تكلم فاي تحكي لها، ففاي تحاول تمنعها ولكن فا تكون مصرة بسبب خوفها على اهلها. وبياوي يسمع مكالمتهم ويفهم انهم بيتكلموا على الكتاب، فيضغط على فاي عشان تحكي له على اللي فا هتعمله. فلما فاي تحكي له بياوي يتصدم. في الوقت ده فا تكون وصلت للكتاب ولكنها تلاقي فاي بترن عليها وتحذرها انها تروح وان اللي شافته مش الكتاب الاسود. ففا تقفل معاها وتفتح الكتاب بسرعة، فتتفاجئ لما تلاقيه فاضي وتتصدم لما دانيال يجيلها، فتفهم انه مثل عليها علشان يختبر مدى وفائها ليه. ودانيال يفتكر ان ابوه اثناء مكالمتهم حذره منها وعرفه انها تشتغل مع مينج عشان تسرق منه الكتاب الاسود. ولما دانيال ما صدقش ابوه طلب منه يثبت وفائها وهو هيسيبهم في حالهم. ودانيال يتجرح للمرة التانية بخيانة فالي ويسيبها ويمشي. ففا تجري وراه وهي بتعيط وتترجاه يسمعها، فدانيال يقف لها ويقول لها انه عارف هي عملت كده ليه وعارف ان مينج هددها، ولكن اللي مش عارفه هي ليه خبت عليه. فلما تقوله انها كانت خايفة دانيال يقول لها انه متفهمها وانه كمان معجب بشجاعتها وانها مستعدة تخاطر بحياتها مقابل انها تحمي عيلتها، ولكن بما انها مش واثقة فيه في انه يحميها هو كمان مش هيقدر يثق فيها. فلما يمشي فا تحضنه وتترجاه وهي منهارة انه ما يسيبهاش وانها بتحبه جدا، لكنه يبعد عنها ويقول لها ان هو كمان بيحبها ولكن مش هينفع يكملوا مع بعض. في اللحظة دي يجي مينج، واول ما يشوف فا بتعيط يتجنن ويضرب دانيال لما يفكروا اذاها، فهي توقفهم وبعد ما تبعدهم عن بعض تسيبهم وتمشي. فمينج لما يروح وراها فتتعصب عليه وتعرفوا انه السبب ورا سوء التفاهم اللي بينها وبين دانيال. ولما يسألها عمل ايه توريه الفيديو اللي بعته لها وتحكي له اللي تيان كونج عمله فيها وتهديده ليها، وان دانيال دلوقتي بقى بيكرهها وان هي من اللحظة دي مش هتشتغل معاه. فلما مينج يقسم لها انه ما يعرفش حاجة تمشي وتسيبه، فيمسك ايدها ويترجاها تسيبه يوصلها، فتوافق وتركب معاه. وبدل ما مينج يوصلها على بيتها ياخدها ويوقفها على الجسر عشان يعمل لها كمادات على عيونها اللي اتورمت من العياط، ويرجع يحلف لها انه ما كانش عارف باللي تيان كونج عمله وانه لا يمكن يأذيها، وده لانه بيحبها بجد. فهي لما تسامحه يفرح ويقول لها انها لو مش مستعدة توافق على حبه هو مش هيضغط عليها ولكنه بيتمنى انهم يبقوا اصحاب. فهي يا حبيبتي ما ترضاش تزعله وتوافق. فمينج لما يرجع البيت يضرب تيان كونج على اللي عمله من وراه، فتيان يدافع عن نفسه انه اضطر يعمل كده لما لقاها هي واصحابها بيسببوا لهم المشاكل. فمينج يهدده بالقتل لو اتصرف تاني من دماغه. ولما مينج يسأله اذا كان هو كمان اللي ورا خطفها ومحاولة قتلها امبارح تيان كونج ينكر. فمينج يطلب منه يروح يعرف له مين اللي عمل كده. وابو دانيال لما يعرف ان ابنه انفصل عن فا يفرح، على عكس مراته اللي تزعل ويبان انها عارفة بان جوزها هو اللي محرض تيان كونج على تهديد فا وتزعق له وتتهمه انه انسان ما عندوش قلب وقاسي. وبيقول لما يروح يحنن قلب دانيال على فا، دانيال يفهم بانه كان عارف من زمان ان فا جاسوسة لمينج. فبيقول يطلب منه يرجع الكتاب لمينج ويوقفوا بقى كل ده. فدانيال يرفض ويقول له ان ده الحماية الوحيدة لمينج، وان لو ظهر كل اللي بيكرهوا عصابة النمر الابيض هيحاولوا يقتلوا مينج. تاني يوم كوين تجيب رقم دانيال من مدير المجلة وتتصل بيه تتكلم معاه في اي كلام بحيث انها توقعه في حبها وما تكونش عايزة تضيع وقت. فمجرد انها تقفل معاه تروح تقابل ايد وتصدمه انها قررت تنفصل عنه. فلما يسألها عن السبب تعرفوا انها لقت شخص مناسب ليها اكتر منه. فلما يتعصب تقول له انها لازم تختار لنفسها الافضل زي ما هو اختارها لانها احسن من فا، وتحذره يقف في طريقها والا هيخسر شغله في مستشفى باباها. في الوقت ده تيان كونج يقدر يمسك الاشقر اللي كان هيقتل فا. فلما مينج يروح له يسأله مين حرضه على قتلها، فالاشقر يرفض يقول لكن مينج يهدده بقطع ايده لو ما قالش، فيخاف ويعترف على ابو دانيال. فمينج يسيبه لرجالته ويمشي. ونروح لدانيال اللي يرحب باهله اللي جايين له مخصوص من هونج كونج يطمنوا عليه، ولكنهم فجأة يسمعوا صوت صريخ. فلما ينزلوا يشوفوا فيه ايه يلاقوا الاشقر مرمي على الارض وايده مقطوعه. فبياوي يفهم ان دي من عمايل عصابة النمر الابيض ويخاف ان مينج يروح يقول لفا على اللي ابوه عمله. تاني يوم مينج يروح لفا المجلة علشان يشوفها، ولكن في البداية يتقابل مع فاي ونوت ويعرفهم انه ما كانش يعرف باللي رجالته عملوه فيهم، ويوعدهم انه مش هيتسبب لهم في اي اذى تاني، وعشان يعوضهم يكون عارف ان فاي بتحب بياو فيديها صورة ليه. ولما يطلع لفا يلاقيها بتعيط فتصعب عليه ويواسيها، وفي نفس الوقت تدخل نودي وتعرفها بان المدير عاوزها تروح تسلم شوية معلومات لمحل الملابس اللي هيشرف على الحدث اللي هيعملوه. في الوقت ده دانيال يكون لسه قاعد مع ابوه في شركتهم، ولكنهم بعد شوية يلاقوا كوين طب عليهم. فابوه لما يلاقيها دكتورة ومن عيلة غنية
يعجب بيها. ودانيال لما يسألها جاية ليه تقوله انها كانت قريبة من هنا ففكرت تيجي تعزمه على الاكل، فابوه يفرح ويصر عليه يروح معاها. بعد شوية نودي تتصل على كوان وتعرفها ان فا حاليا في محل الهدوم المسؤول عن تحضير فستانها اللي هتحضر بيه حدث المجلة، وانها لو فاضية تروح الوقت تختار اللي هي عايزاه. فكوان تشوفها فرصة مناسبة تاخد دانيال معاها وتغيظ فا. فلما دانيال يوافق انه يروح معاها يتفاجئ لما يلاقي فا هناك ومعاها مينج، ويشوفهم ومينج بيختار لها فستان وبيهزر معاها علشان يخرجها من حالتها. فكوان تناديها وتغيظها انها كانت بتاكل مع دانيال، واضطرت تيجي لما نودي كلمتها. ودانيال بسبب غيرته يجاري كوان في التقرب منه عشان يضايقها هو كمان. لكن مينج لما يلاقي دانيال لوحده يروح له ويشكره انه بعد عن فا وسمح له يتقرب منها هو، ويقول له كمان لانه عارف بمحاولة قتل ابوه ليها، ويطمنه انه مش هيحكي لها حاجة وده مش حب فيه، ولكنه عايز من فا انها تنساه هو وعيلته. وفا تيجي لدانيال وتعرفه ان مديرها عايز منه يجرب بدلة ليه هو كمان. فدانيال لما يوافق ويروح معاها يشدها من ايديها ويدخلها معاه اوضه اللبس. فلما تساله يعمل ايه يقول لها انه لازم يعلم شخص خاين زيها درس. فلما تقول له انه عاقبها وخلاص دانيال يقول لها انه لازم يحسسها بالوجع اللي هو حاسس بيه، ويتهجم عليها والاول مره فتخاف منه، فتفضل تنادي لتشان مينجي يساعدها. فدانيال يتوجع ويسيبها تخرج، ومن حزنه يكسر المرايه اللي قدامه بايده. ومينجي لما يلاقي هدوم فوق متقطعه وبتعيط يجري عليها يغطيها بالجاكيت بتاعه ويواسيها. لما يلاقي دانيال خارج وراها مصدوم يفهم هو عمل فيها ايه، فيكون عايز يجري عليه يضربه، لكن فا توقفه وتطلب منه يروحها على البيت. فمنجي ياخدها ويمشي. وكوان هنا تكون هي كمان واقفه مصدومه ومش قادره تنطق تساله حاجه، وده لانها عارفه كويس هو عمل ايه. ونروح لفاي اللي تفرح جدا لما تتقابل مع بياو صدفه، ولما تعرف انه كان في شغل حمايته لدانيال ولسه مخلص تصر عليه انه يجي معاها على مشوار معين لانها محتاجه حد يساعدها. فيوافق بعد زنها عليه، ويتفاجئ لما يلاقيها اخدها على دار ايتام وتكون شاريه لهم لعب وهدايا كتير جدا، وتكون عايزاه يشيل معاها. وبياو يلاحظ ان الاطفال بيحبوها جدا ومتعلقين بيها. وفجاه طفله من الاطفال تقف قدامه وتكون عايزه تلعب معاه بانها ترسم على وشه، فهو يرفض. فلما الطفله ما تسمعش الكلام وترسم له يقوم متعصب عليها ومزعلها جامد. كل الاطفال اللي في الدار يخافوا منه ويفضلوا يعيطوا. لما يمشي فاي تجري وراه وتطلب منه يرجع يعتذر لهم. فلما يرفض فاي تتعصب عليه وتقول له انه مش انسان، وانه لو هو كده بسبب اهله اللي ماتوا فاحسن حاجه ليه يبص على الاطفال دي، لانه هيكتشف ان حالهم اسوأ منه، وانه على الاقل شاف اهله وعاش معاهم. وتبعد عنه وتمشي وهي بتوعد نفسها انها توقف حبها ليه، وده لانه مش طيب زي ما هي كانت مفكره. وتتفاجئ ان لسه في عربيتها حاجات للاطفال. فلما ترجع توديها تلاقيه رجع هو كمان للاطفال اعتذر لهم وسايبهم يرسموا على وشه، وتشوفه لاول مره بيضحك وبيلعب معاهم. فتفرح جدا وتقرر انها ترجع تاني تحبه. وبعد ما يخلص تروح له عشان تساعده وتمسح له وشه، ويبان ان بياو بدأ يقع في حبها هو كمان. نرجع لمينج اللي يروح فا ويطلب منها قبل ما تمشي تديه فرصة وهو هيخليها أسعد بنت في الحياة. فلما تروح مامتها تاخدها معاها البيت وده لأنها سمعت بأنه تعبان وآخد أجازة لفترة من شغله، فتكون عايزة تطمن عليه. ولما يوصلوا ويلاقوا ما بيردش فتفكره مات أو حصل له حاجة بسبب إن كوان انفصلت عنه. فتدخل شقته وهي مرعوبة تدور عليه، لكنها تلاقيه زي القرد مفيش في حاجة. ومن اللي حصل له من كوان يرجع تاني يفكر في فا، ويقول لها أنا عارف إنك لسه بتحبيني، تعالي بقى يلا نرجع. ففا تفهمه إنها مش معنى إنها خافت عليه اللحظة يبقى خلاص بتحبه، وتعرفه إنه ما عادش فارق معاها. فعشان التلم يوعد نفسه إنه هيوقعها في حبه من جديد. تاني يوم الصبح مينجي يروح على بيت فا ويقابل هناك مامتها، فيستأذنها إن هو اللي ياخد فا على الحدث اللي المجلة عاملاه النهارده. فمامتها توافق على طول، وهو يستغل حبها ليه ويكون شاري لفا فستان ويطلب منها تقنعها تلبسه. فمامتها لما تديها الفستان فا في البداية ترفض تاخده، ولكن مامتها تقول لها إنها لازم تبقى في أجمل حالاتها، وده لأن النهارده أكيد هتتصور بسبب روايتها اللي اتنشرت. ففا تسمع كلامها وتوافق، وأول ما تلبسه تبقى جميلة والكل يعجب بيها. فأول ما تروح على الحدث مع مينج تلاقي دانيال هناك، ودانيال لما يشوفها يسرح في جمالها، وهي لما تلاقيه بيبص عليها تقوم ماسكة ايد مينج عشان تضايقه على اللي عمله فيها. فهو يطلع على اوضته ونودي تروح وراه عشان تشرح له هيعمل ايه ويقول ايه. فيتعصب ويطلب منها تمشي وتجيب له المنسقة اللي متعودة عليها. فلما فاض جيله يعاملها ببرود، ولما يقرأ روايتها يتفاجئ انها كاتبة قصتهم من اول ما تقابله. فيسألها على النهاية فتعرفه ان النهاية سعيدة زي اي رواية في الحياة. ولما تيجي تعرض له البروجرام بتاعه يشدها، وقبل ما يضايقها توقفه وتقول له انه مش معقول هو نفسه دانيال اللي هي حبيته، وتهدده انه لو عمل لها حاجه هتصوت، وتعرفه ان مينج مستنيها بره وهيجي يساعدها. فهو ما يهتمش ويستغل مشاعرها ليه ويقرب لها، وهي قبل ما تفكره سامحها تلاقي كوان داخله. فدانيال يطلب منها تخرج وكانه بيطردها، فهي تتجرح وتخرج من عنده مكسوره وحزينه.
ونروح لنود اللي تلاحظ مسلح متنكر في هيئة جرسون، تخض وأول ما تشوف بياو قدامها تحكيله، فبياو يجري عشان يحمي دانيال، ولكن دانيال وكوان يكونوا في الوقت ده على المسرح ولسه المسلح هيضرب عليه رصاص. بياو يجي يبعده فالرصاصة تيجي في كوان ولله الحمد، لكن دانيال يشيلها ويروح ياخد لها ساتر، ومنج الله يحمي غمازاته يحمي فال اللي تكون هتموت من الخوف على دانيال. وفجأة رصاص دانيال يخلص ونتصدم لما نلاقي مينجي بيرفع سلاحه ناحيته، فالكل يترعب لا يقتله، ولكن حبيبي يطلع انه بيقتل واحد وراه وبعدين ياخد فاه ويخرجوا بسرعة. ففاه توقفه وتسأله ساعده ليه، فيعرفها انه ساعده مخصوص عشانها، وده لانه مش عايزها تحزن ابدا. ويطلع ان اللي ورا الهجوم ده واحد اسمه اوليفر، وده عدو دانيال وبيكرهه جدا ويكون متعاون مع تيان كونج. وتيان كونج يلاحظ ان واحد من عصابتهم سمع كلامهم، فيشدوا يحذروا انه يعرف مينج بحاجة من اللي سمعها دلوقتي والا هيقتله. وكوان تتنقل على المستشفى وللاسف حالتها ما تكونش خطيرة. في الوقت ده ايد يشوف الاخبار ويعرف اللي حصل، فيروح بسرعة على بيت فا علشان يطمن عليها، وعشان شخص خبيث يفتن لأهلها ان دانيال مافيا كبيرة، فمامتها تخاف وتطلب من فا ما تقربلوش تاني، وانها من الاحسن تركز مع مينج. ففا تعرفها ان مينج كمان مافيا، فابوها وامها يتصدموا ويحذروها تقرب منهم. فايت يفرح انه خلص منهم هما الاتنين من غير ما يبذل اي مجهود. ولكن تاني يوم لما مينج يروح لها على البيت تخرج له بسرعة وتطلب منه يمشي قبل ما حد يشوفه. فجأة ابوها يجيله وهو متعصب يكون مصمم يقتله لو قرب من بنته. ففا لما تلاقي ابوها زي المجنون ومش عايز يهدى تعرفه بان مينج هو اللي دفع فلوس عمليته، فابوها يهدى ولكن ياخده يتكلم معاه لوحده، ويكون عايز يعرف اخد ايه من بنته مقابل الفلوس. فيصرحوا انه اكبر فا تسرق له حاجه مهمه من دانيال، فابوها يديه قلم انه استغل بنته. فمينج يعتذر له ويقول له انه في البدايه كان شخص مجنون ما بيهتمش لحد، ولكن الوقت بيحب فا وهيعمل اي حاجه مقابل انها تحبه وتبقى سعيده. ونروح لياي اللي يقوم من النوم على كابوس ويكون مرعوب جدا، لما واحد من الحراس يدخله اكل ياي يضربه على دماغه ويهرب من البيت. واثناء ما يكون بيجري في الشارع اوليفر يشوفه ويعرف انه اخو مينج المجنون، فيروح له، لكن في نفس الوقت تيان كونج يكون بيدور عليه ويلاقيه معاه. فياي اول ما يشوفه يخاف ويتحمى في اوليفر، لا ويصدم اوليفر لما يقول له ان تيان كونج هو اللي قتل ابوه وعايز يقتله. فتيان كونج يخرسه بانه يديه حقنه مهدئه ويبعته مع رجالته للبيت، واوليفر يروح مع تيان كونج ويساله عن الكلام اللي سمعه من ياي. فتيان يرفع عليه السلاح ويعرفه انه هيندم لما يحكي له على الحقيقه، لكن اوليفر يطبل له ويقول له انه اكيد مش هيندم، ولكنه هيكون سعيد لما يسمع الحقيقه كامله من الرئيس الجديد لعصابه النمر الابيض، ويوعد انه هيكون مخلص ليه ودراعه اليمين. فتيان كونج يتبسط بكلامه ويعترف له انه هو اللي قتلهم فعلا، وده لانهم ما كانوش مناسبين للمكانه اللي كانوا فيها، ويحكي له انه كان طفل يتيم عايش في الشارع، ولكن عيلة تشان هم اللي اخدوه وربوه، ورغم كده كان بيكرههم لانهم كانوا بيعاملوه كخدم ليهم. ده غير ان ياي كان بيتنمر عليه كل لما بيشوفه لمجرد ان ابن الزعيم. وفي يوم شاف ابو مينج وهو بيحط الكتاب الاسود في الخزنه بتاعته فحفظ رقمها السري. بعد كام يوم حط له سم في مشروبه وفضل يتفرج عليه وهو بيموت بالبطيء. وياي لما جه هو ورجالته عشان يدافع عن ابوه، رجاله تيان كونج يقتلوا رجالته وتيان كونج يمسكوا يضربوا بكل غل، وبعدها ياخدهم يشنقهم. ولما يروح يدور على الكتاب الاسود ما يلاقيهوش، فيفكر ان دانيال بعت حد وسرقه، فيخاف لا يعلن انه زعيم العصابه. فدانيال يحبسه بالجرائم المكتوبه فيه، ويتفاجئ ان مينج وصل على تايلاند بعد سفره لمده 5 سنين دراسه بره، فيفكر انه يستخدمه في انه يلاقي هو الكتاب وبعد كده يقتله ويمسك هو الزعامه. وفجاه يضرب نفسه رصاصه ويقتل الرجاله بتاعته. واول ما سمع صوت مينج جاي رمى نفسه على الارض واتهم دانيال بانه هو اللي عمل كل ده ويزرع الكره في قلبه ليه. فاوليفر يوعده انه هيساعده وهيجيب له الكتاب وهيخلصه من دانيال، ويطلب منه ما ينساهوش بعد ما يبقى زعيم العصابه. ولكن يبان ان كل الكلام اللي تيان كونج قاله ده اوليفر سجله. واول ما يخرج من عنده نلاقيه بيتصل بدانيال ويطلب يقابله ضروري، ولما يروح له يسمعه التسجيل. بعد ما يعرفوا بالاثبات ان تيان كونج هو المجرم يكسر التسجيل قدام عينيه، ويعرفوا انه معاه نسخه تانية، وانه لو عايزها وعايز ادله ومعلومات اكتر تثبت شره عشان يقدمها لمينج يجي يقابله بالليل وهو معاه الكتاب الاسود. لكن بالليل اوليفر يلاقي تيان كونج بعت لواحد من رجالته عشان يخلص منه، فلما اوليفر يضربه ويهرب يتصدم لما يلاقي تيان كونج نفسه مستنيه في العربيه ويخنقه، ويطلع انه كان مراقبه واكتشف خيانته وياخده على
مكان فاضي ويقطع له ايده الاتنين وبعدها يدفنه حي. وعشان المخرج يأكد لنا انه مختل يشغل موسيقى ويفضل يرقص احتفالا بشره. تاني يوم دانيال يروح على المجلة، ولما المدير يعرفه ان مبيعات المجلة زادت بشكل كبير دانيال يفاجئه انه هيسحب استثماره، وده لانه كان بيستثمر معاهم من البداية عشان يساعدهم وبس، وما كانش مستني ياخد منهم ارباح. ودانيال لما يعرف ان المدير هيبعت فال مستشفى لكوان يقترح عليها تيجي معاه يوصلها، وده لانه كمان رايح هناك، وهناك هو وكوان يفضلوا يغزوها بتقربهم من بعض. فلما تتضايق وتخرج يروح وراها ويطلب منها تتصل على مينج تطلب منه يجي يوصلها ويطمنها انه عايز يتكلم معاها على حاجه في مصلحته. فلما مينج يجي دانيال ياخده ويتكلم معاه لوحدهم ويحذره من تيان كونج ويطلب منه ما يامنش اخوه معاه. فمينج يتخانق معاه ويقول له انه بيثق في كل الناس ما عداه، وبعدين ياخد فا ويمشي. فبعد ما يوصلها فتطلب منه يسمع كلام دانيال ويثق فيه، وتاكد له ان دانيال بيحبه وبيخاف عليه. وفا تعرفه ان دانيال عمره ما اتكلم عنه وحش وان هي عاوزاه يفكر في كلام دانيال فيوافق، ويعرف انه هيعمل كده عشانها مش عشان دانيال. فمينج يروح يطلب من تيان كونج رقم الدكتور بتاع ياي، وده لانه عايز يطمن على اخوه بنفسه من بعد كده. ومن طريقه مينج تيان كونج يقلق ويعرف من رجالته ان مينج قابل دانيال النهارده، فيخاف لا يكون دانيال عرفه بحاجه. تاني يوم لما فا تروح تشتري شويه حاجات لزمايلها في الشغل يطلع عليها عصابه وتخدرها وتخطفها. بعد كام ساعه يوصل لدانيال فيديو ليها وهي مخطوفه ومربوطه بقنبله حوالين جسمها. فلما يتصل بالرقم الخاطف يرد عليه ويعرفوا انه هيديه مهله ساعه يدور على حبيبته، ولكنه لو ما لقاهاش خلال الساعه يترحم عليها. فدانيال يأمر بياو انه يطلع على المجله، وهناك يلاقي فاي ونوت واقفين بيستنوا بره، ويعرف منهم انهم بيستنوا فا لانها اتاخرت جدا. فلما دانيال يحاول يتصل بيها فتبان وهي موجوده في مكان مقفول وما تقدرش ترد على مكالمته بسبب ربطتها. فبياو يقترح انهم يدوروا عليها من خلال الجي بي اس لتليفونها. فنوت افتكر ان فا كاتبه الرقم السري الخاص بتليفونها في دفتر ملاحظاتها عشان لو ضاع منها. فتروح فاي ونوت بسرعه على بيت فا بحجه ان فا هي اللي بعتاهم، فيطلعوا اوضتها ويجيبوا الرقم من دفترها ويبعتوه لدانيال. فبياو يبدا يتتبعه ويكتشف انها موجوده في بيتها. فدانيال ياخد رجالته ويروحوا على هناك ويفضلوا يدوروا عليها في السر ومن غير ما يخلي اهلها يحسوا. واثناء ما دانيال يكون بينادي عليها فتسمعه فتخبط براسها على الصندوق اللي هي موجوده فيه عشان تلفت انتباهه، وهو لما يسمعها يقدر يحدد مكانها ويجري يفتح لها فيلاقيها مخضوضه وبتعيط من الخوف فيهديها ويوقف لها القنبله. ولما يجي يشيلها يخرجها يلاقي دماغها بتنزف وتفقد الوعي، فيزعق بصوت عالي على جو يجهز العربيه. فاهلها لما يشوفوهم يتخضوا وما يكونوش فاهمين ايه اللي حصل، ففاي تهديهم وتاخدهم ويروحوا ورا دانيال. وبياو يعرف دانيال ان القنبله كانت وهميه وان اللي عمل كده عاوز يخدعهم. فدانيال يفتكر كلام ابوه لما طلب منه ياخد باله من الشغل ومن رجالتهم اليومين دول، وده لان بينهم جواسيس بيستخدموا سفنهم في تهريب المخدرات. فدانيال بعد ما يطمن على فا يجري بسرعه على المينا، وهناك يتفاجئ لما يلاقي مجموعه من رجالته بيهربوا مخدرات وسط البضاعه بتاعته. فلسه هيعاقبهم يلاقي الشرطه بقياده تيب بيهجموا على المكان وبيقبضوا عليه. ولسه تيب هيفرح بانه اثبت على دانيال اي تهمه يلاقي رجالته بيعترفوا انهم كانوا بيعملوا كده من وراه، ويجيله مكالمه من رقم غريب ومن صوته نعرف انه تيان كونج بيسوم ايد انه لو لبس دانيال القضيه هيحول له 10 مليون بات. فتيب يتاكد ان دانيال ملوش ذنب ويروح يحكي لدانيال على المكالمه دي ويساله اذا كان عارف هو مين، وده لانه لو شافه هيمسكه ويضربه على رشوته ليه، وبعدها يخرج دانيال بكفاله بعد اثبات براءته. وتيان كونج لما يعرف يتجنن. ودانيال لما يروح على البيت يتفاجئ لما يلاقي كل رؤساء العصابات التانية متجمعين عندهم وكلهم يتعصبوا عليه، وده لانه اول ما مسك الزعامه امر كل الرؤساء بانهم يبعدوا عن الاعمال الغير مشروعه، وبما انه زعيم لاكبر عصابه فكانوا كلهم مضطرين ينفذوا كلامه. وباباه يسحب منه رئاسه العصابه كعقاب ليه. فتيان يفرح لان الرئاسه بكده هتتنقل لتاني اكبر عصابه واللي هي المفروض النمر الابيض. فرئيس عصابه كده طيب يعترض القرار ويبان انه بيحب دانيال فيطلب انهم يعطوه فرصه تانية، ومينج هو كمان يتضايق عليه ويوافق على انهم يسامحوه. فابو دانيال ما يرجعش في قرار سحب الرئاسه ولكنه ما يسلمهاش للنمر الابيض ويقرر انه يرجع هو الزعيم من تاني. تاني يوم مامة دانيال تزور فا عشان تطمن عليها من بعد اللي حصل معاها، وتلاقي فا عرفت من الاخبار بخصوص التهمه اللي اتوجهت لابنها. فلما تسالها اذا كانت مصدقه عليه كده فتدافع عنه وتكون واثقه انه لا يمكن يعمل اي حاجه زي دي. فمامته تفرح بحبها ليه وتعرفها ان دانيال كمان بيحبها وتطلب منها ما تتخلاش عنه، وقبل ما تمشي تصدمها بقرار سحب الزعامه منه. ولما ترجع على البيت تحكي لدانيال انها كانت عند فا وتطلب منه يتمسك بحبه وما يبعدش عنها مهما حصل. على الجنب التاني تيان كونج يتقابل مع وانج ابو دانيال ويقترح عليه انهم يدخلوا في مشروع كبير سوا. فوانج لما يدرس المشروع ويحس انه هيكسب فلوس كتير قوي من وراه يوافق. فتيان يطلب منه يجيب له الكتاب الاسود الاول عشان يقدر انه يشتغل
يشتغل معاه من غير خوف. وعشان وانج طماع، اول ما يروح على البيت يستفرد ببياو ويطلب منه يعرفه مكان الكتاب الاسود كأمر من زعيم عصابته. فبياو يرفض ويعرفه انه ما كانش مخلص لدانييل عشان كان زعيم العصابة، ولكنه كان مخلص بسبب اللي عمله له. فابو دانييل لما يحس ان بياو بيتحداه يؤمر رجالته يضربوه لحد ما يعترف، وبالرغم صعوبة وسائل الضرب اللي بيستخدموها عليه برضه ما ينطقش. فوانجي يأمرهم يقطعوا له دراعه، ولسه هيقطعوه دانييل يوصل ويوقفهم، وبياو اول ما يشوفه يستسلم ويغمى عليه. فدانييل لما يلاقي حالته كده يتعصب على ابوه، لكن ابوه يهدده انه لو ما جابلوش الكتاب الاسود هيقطعه. فدانييل يعرفه انه مش مهتم ويسيبه يمشي. ورجاله دانييل ياخدوا بياو على بيت فاي، فتتخض لما تلاقيه كده. فجو يحكي لها اللي حصل ويعرفها ان خطير عليه يفضل في المستشفى او يرجع على القصر، وان ده بالنسبه له اكتر مكان امان، ده غير انه هيطمنوا عليه معاها. وبالليل تعب بياو يزيد ويفضل يحلم باهله ويعيط. ففاي تطبطب عليه وتقعد جنبه تطمنه لحد ما يهدى. ولما يصحى يتفاجئ لما يلاقيها جنبه، فهي تفرح انه بقى بخير وتعرفه انه موجود عندها امر من دانييل ومش هيقدر يمشي. على الجنب التاني دانييل يتفاجئ لما يلاقي فا قاعده عندهم في البيت، ومامته تعرفه انها جابتها لما ابوه سافر عشان يبقوا على راحتهم. ولما تسيبهم سوا فتتاسف له ان بسببها اتشال من الرئاسه، وتقول له انها رغم كده سعيده لانها عرفت انه لسه بيحبها وبيخاف عليها، وتحضنه وتقول له انها مش هتطلب منه يسامحها، ولكنها تعمل اي حاجه في مقابل انه يرضى عنها وتحافظ على حبهم. فدانييل يفرح قوي ويبان انه اصلا لسه زعله. وفجاه امه غل تدخل عليهم وتتعصب لما تلاقي فا حضناه. المهم لما فا تمشي كوان تروح وراها وتسالها جايه هنا ليه، وهي عارفه ان ابو دانييل مش بيطيقها. ففاول اول مره ترد عليها وتقول لها ان من بعد النهارده مش هتهتم بحد تاني غير دانييل. وامه تخرج وتسمعهم هما بيتكلموا، وتلاقي فا بتعترف لكوان انها بتحبه وهتعمل اي حاجه عشان تنقذ حبهم. فكوان تتريق على كلامها وتطلب منها انها ما تقولش الكلام ده قدام حد، وده لانها تحرج نفسها قوي، وان واحد زي دانييل من الاكيد مش هيبص لواحده زيها فقيره وملهاش قيمه. ففا تتحداها تطلب منها تصبر وهي هتشوف هو هيهتم بمين في الاخر، ولكن وقتها هي اللي هتخسر كتير. ولما تمشي كوان تكون عايزه تروح وراها تبهدلها، لكن ام دانييل تنادلها فتغير وشها وتعمل نفسها البريئه. ودانييل يروح ورا فا، ولما يسالها ليه مش هتقول له انها ما كانتش مجهزه نفسها انها تتقابل مع منافستها. فدانييل يعرفها انه عمره ما هيسمح لاي واحده تكون منافسه ليها في قلبه، وياخدها يوصلها هو على البيت. كوان لما تدور عليه في البيت مامته تغيظها وتعرفها انه خرج يوصل فا، وانه متعود يتاخر وهو معاها فمش محتاجه تستناه. فتخرج وهي متعصبه ومن غلها تتصل على ابو فا عشان تعرفه انها شافت بنته بتحضن دانييل في بيته، ولكنها تتفاجئ لما تلاقي ايد هو اللي رد. فتطلب منه يعرف ابوها والا هيخسرها دي كمان. وايد في الوقت ده يكون اتصالح مع ابوها لان ابوها يشوفه انه رغم خيانته احسن من المافيا الاتنين. فلما توصل على بيتها تلاقي ايد مستنيها بره ويطلب منها تسيبهم لانه عايز يتكلم مع دانييل. فلما تمشي ايد يطلب منه يبعد عنها وما يقربلهاش تاني. فلما دانييل يرفض ايد ابن يعمل زي العيال ويقوم منقض على ابو فا. فلما يجي ايد يعرفوا ان فا كانت في بيت دانييل ودانييل جاي عشان يوصلها. فبا يتعصب عليها ويشدها على البيت ويمسكها يضربها انها ما سمعتش كلامه. فكل ما فا تقول له انها بتحبه ومش هتبعد عنه ابوها يضربها اكتر. وكل ده ايد واقف يتفرج عليها وما يجيش نفسه يدافع عنها. وعشان البطل بطل يجي دانييل يطلب منه ما يضربهاش، وانه لو عايز يعاقب حد يعاقبه هو لان هو اللي دخل حياتها. فجأة ابوها يتعب ويطلع ان الايد اهمية اخيرا ويقدر يعالجه، ولكن يعرفهم ان لو حالته زادت سوء لازم يتنقل على المستشفى، وبسبب ان عنده شغل ضروري ما يقدرش يقعد جنبهم. فدانييل يقترح عليهم يفضل هو عشان يساعده لو حصل اي حاجة طارئة. وبالليل فا تروح لابوها وتصالحه وتحكي له على حماية دانييل ليها، وانهم اتقابلوا في اليابان وانه قد ايه شخص موثوق، وتعرفهم انها بتحبه جدا وتطلب منهم يعطوه فرصة. فامها تلين وتحاول انها تقنع جوزها يتقبله هو كمان. فابوها يوافق عشان يفرحها. ففا تتصور معاهم عشان توثق اللحظة وتبعت صورتهم لدانييل عشان تفرحه. تاني يوم الصبح ابو فا اول ما يصحى ويلاقي دانييل ما يكونش طايقه، رغم كده يحاول يتعامل معاها عشان بنته، ولكنه يفضل يلقح عليه بالكلام وانه ما بيفهمش بالشغل الشريف زيهم ولا ينفع في انه يعمل حاجة غير قتل الناس. فدانييل عشان يثبت له انه شخص كويس يساعده في شغل المطعم، ولكن ابوها يتسلط عليه وينزله السوق يشتروا له طلباتهم. وفي السوق بعد ما دانييل يخلص يلاقي واحد بيضايق ست كبيرة، فلما يحميها ويضرب الشخص ده كل الطلبات اللي اشتراها تتبهدل، وبسبب انه ما جابش فلوس معاه زيادة يرجع لهم بالطلبات كده. فابوها يفكروا عمل مشكلة ويمسكوا يهزقوا جامد ويطردوا من البيت، ولكن البياعين يجوا جري ورا دانييل ويهدوه خضروات وفواكه كتير نتيجة مساعدته ليهم. فابو فا يتحرج ويسمح له يفضل قاعد معاهم. بعد شوية يجي لدانييل مكالمة من جو ويطلب منه يجي بسرعة ويطمنه على شخص معين ويعرفه انه بدأ يفوق من غيبوبته. فدانييل يروح له ويبان ان الشخص اللي كانوا بيتكلموا عليه هو اوليفر، ويبان ان يوم ما دانييل خرج عشان يقابله وياخد منه تسجيل كان قلقان، فطلب من رجالته جو وتشو انهم يروحوا له
على البيت ويراقبوه لحد ما يجي. ومن مراقبتهم شافوا تيان كونج وهو بيعذبه وبيدفنوا حي بالتسجيل اللي معاه، فبعد ما مشى هم اللي انقذوه. ودانيال يشوف جو وهو بيتفرج على فيديو لابنه وهو فرحان قوي، فدانيال ياخد منه الفيديو ويعرف منه ان ابنه اتولد من فتره ولسه ما شافوش ولا حتى شاله. فدانيال يسمح له انه ينزل هونج كونج يشوفه، فجو يرفض، وده لانه عايز يفضل جنبه يحميه لحد ما صحة بياو تتحسن. ونروح لبياو اللي يقوم مخضوض على اصوات خبط، فياخد مسدسه ويطلع يشوف في ايه، لكنه يلاقيها فاي بتحاول تحضر له اكل. وفاي لما تشوفه تاخد السلاح من ايده وتقول له انه مش محتاج يقلق وهو معاها، لانها هتحميه بكل قلبها وتاخده تاكله بنفسها وتهتم بيه، وتعرفه انها اول مره تطبخ اكل كده، وده لانها متعوده على المأكولات سريعه التحضير. وتحكي له انها يوم ما كانت بتاكل اكل صحي كانت بتاكله في بيوت اصحابها، فلما يسالها اذا كانت بتفتقد عيلتها تبدا تعيط وتحكي له انها بتفتكرهم كل يوم، تحلم انهم يكونوا معاها يقلقوا عليها زي ما اهل فا بيعملوا، ويسالوها اتاخرت ليه وكانت فين، ويفرحوا لها لما تنجح، وانها زيه بالظبط بتحس بالوحده. ولما تمسح دموعها اللي خانتها بياوي يمسك ايديها واخيرا يعترف لها انه بيحبها وبيفرح لما يبقى موجود معاها. تاني يوم بعد ما دانيال يوصل فا على بيتها يتقابل مع ايت اللي يكون متضايق منه، ويتهمه بانه هو لفق المشكله اللي حصلت في السوق عشان يظهر للكل بانه شخص طيب بيساعد غيره، ولكنه هيبين حقيقته لعيلة فا عشان مش هيسمح له يبقى معاها. فدانيال يستفزه بانه ما يردش عليه ويمشي، فايد الحقير ابن الحقيره يقوم يتهم فا في شرفها ويقول له انها كانت زمان بتحاول تعمل معاه حاجات وحشه عشان يفضل مكمل معاها وانها مش كويسه. فدانيال طبعا ما يصدقش عنها كده ويقوم ضارب ايد، ولما اهل فا يجوا على الصوت ايد يعمل نفسه خايف وان دانيال بيهاجمه، ففا ما تصدقش ان دانيال ممكن يأذي حد من غير سبب. لما يسالوه ايه اللي حصل دانيال يلاقي الناس اتلمت على صوتهم، فيخاف يقول لهم ايد قال ايه، فيتنشر شائعات وحشه عن فا، فما يرضاش يتكلم ويطلع نفسه هو الغلطان ويعتذر للكل. فابو فا يخاف منه ويطرده ويطلب منه ما عادش يقرب منهم تاني، ويشد بنته ويدخل على البيت. ولما تروح اوضتها تلاقي دانيال بيتصل بيها ويسالها اذا كانت زعلانه انه ضرب ايد، فتقول له لا، وان هي كان نفسها يضربه اكتر من كده ولكنها مش عايزاه يدخل نفسه في مشاكل عشان ابوها يتقبله. فدانيال يوعدها انه هيعمل المستحيل عشان يلين قلب باباها عليه ويبقوا سوا. وتيان كونج يروح لابو دانيال في البيت ويعرف منه انه ما قدرش ياخد الكتاب الاسود من دانيال، ويطلب منه انه يبدا في تنفيذ مشروعهم وما يخافش من اي حد، وده لانه هيدعمه ومش هيخلي حد يأذيه. ومامة دانيال تسمع كلامهم وتخاف على مينج وياي من تيان كونج من بعد الثقه الجامده اللي اخدها بحمايه وانج لي. ولما دانيال يوصل البيت مامته تعرفه انها قلقانه على مينج وياي وتحكي له ان ابوه فرض عليه الحمايه واداه دعمه. فدانيال يتصل على مينج ويطلب منه يقابله، وده لانه معاه دليل ضد الشخص الحقيقي اللي قتل ابوه، بيكون قصده انه يوريه اوليفر ويسمعه التسجيل اللي اوليفر سجله لتيان كونج. فمينج يوافق يقابله، وده بسبب ان فا طلبت منه يثق فيه، ويبان ان تيان كونج بيتجسس على مكالمات مينج ويخاف ان دانيال يعرفه الحقيقه، فيطلب من مساعده يراقب دانيال ويشوف مين الشخص اللي عايز يوريه لمينج. وتيان عشان يعطل مينج انه يمشي يدخل على ياي وهو ماسك سكينه، فيفضل يصرخ، وده لانه بيترعب من الالات الحاده. فمينج لما يسمعه يجري يشوفه ويلاقيه في ايده السكينه، ولما يلحقه ياي يخاف ويجرح مينج من غير وعي، لكن مينج ورجالته اخيرا يمسكوه ويهدوه. وفي نفس اللحظه تيان كونج يبان انه بيخطط لحاجه، فاتصل بواحد يطلب منه يبعت فيديو معين لدانيال. فقبل ما دانيال ينزل يقابل مينج يتبعت له فيديو من رقم غريب، فلما يفتحه يلاقيه ياي اخو مينج مصور نفسه وهو رابط بوتان وبيتهجم عليها، وكل ده تحت صريخها وعياط كتير قوي منها. فدانيال يفهم الوقت ليه بوتان خانته، وده لانها كانت خايفه من انها تتفضح قدامه، فالدنيا تتحول في عينه وينهار ويكسر اي حاجه حواليه. ولما اهله يسمعوه يروحوا له يعرفوا انه عرف السبب ورا خيانه بوتان، وان عيله مينج ابتزوها، ويخرج ويسيبهم وهو ناوي على الانتقام. وطول طريقه يفتكر بوتان وانها حتى بعد كشف خيانتها رفضت تحكي له على اللي حصل معاها بسبب خوفها عليه لا يرتكب جريمه ويقتل ياي، ووصته حتى بعد موتها انه ينتصر على اعدائه من خلال مسامحتهم. فيوقف العربيه ويفضل يصرخ ويعيط، ويكون في صراع بينه وبين نفسه في انه ينتقم منه او يسامحه بعد اللي حصل فيه. فيروح على بيت فا وهي اول ما تنزل له يحضنها ويطلب منها تخلي بالها من نفسها، وان لو اي حد اذاها ما تخبيش عليه، بعدها يمشي ويسيبها. في الوقت ده يكون مساعد تيان كونج بيراقبه، فلما دانيال يروح على المكان اللي اوليفر فيه يطلع وراه، لكن جو يشوفه ويمسكه هو ودانيال يضربوه، ودانيال يلاقيها فرصه مناسبه يطلع كل غضبه وحزنه فيه. ونروح لمينج اللي يزعق لتيان كونج ويكون عايز يعرف منه السكينه وصلت له ازاي، وفجاه يلاقي دانيال بعت له صور مساعد تيان كونج وهو مضروب. فلما مينج يتصل عليه يعرف منه ايه اللي حصل، دانيال يطلب منه يسأل رجالته هم ليه بيراقبوه. فمينج لما يتعصب على تيان كونج ما يقدرش يستحمله اكتر من كده، فيخرج سلاحه ويضربه
رصاصة في رجله. فدانيال لما يسمع صوت الرصاص يترعب عليه ويخرج بسرعة عشان يروح ينقذه. ومينج لما يطلب من رجالته يقتلوا تيان كونج يلاقيهم كلهم وقفوا في صفه ضده. فأخيرا مينج يفهم ان تيان كونج هو الخاين من البداية اللي قتل أبوه وجنن أخوه ولفق كل ده لدانيال. فتيان كونج كده نحسه زهق من غبائه ويقول له طب والله كويس انك استخدمت عقلك، واحتفالا بذكائه يقوم خبطه جامد يخليه يفقد الوعي. ودانيال يوصل له خبر من رجالته اللي بيراقبوا عصابة النمر الأبيض ان تيان كونج أخد مينج وأخوه وراحوا على بيت بعيد في الجبل. فدانيال يروح على هناك بسرعة من غير حتى رجالته. ومينج يفوق ويلاقي تيان كونج بيعذب أخوه قدامه، فيفضل يصرخ ويطلب من تيان يضربه هو ويسيبه. فالمتخلف يحرض رجالته عليه ويفضلوا يقطعوا في جسمه بالسيوف اللي معاهم من غير أي رحمة. ولكن مينج يفضل صامد لآخر دقيقة بيحاول انه يدافع عن نفسه، ويا يزعل قوي على أخوه ويترجاه يهرب. فمينج يسمع كلامه ويفضل يجري بالبطيء على أساس انه كده بيهرب. وتيان كونج يطلب من رجالته ما يقتلوهوش ويسيبوه ويروحوا وراه، ويكون مستمتع جدا وهو شايف كده. ومينج لما يدخل بيت مهجور كده تيان كونج يدخل وراه يطعنه بغباء ويحط له قنبله في حضنه، واول ما يبعد عن البيت يفجره. وهنا دانيال اخيرا يوصل بعد ما فكر مينج اتشوى ولسه هيقف يتصدم يلاقي مينج خارج بيزحف، فيجري عليه ينقذه وياخده على مكان بعيد ويجيب له دكتور يداويه. في الوقت ده بياو يكون اتعالج ويرجع لحمايه دانيال ويزعل على اللي حصل لمينج. ولما يسال دانيال ازاي تيان كونج اتجرأ وعمل كده، دانيال يعرفه انه بقى تحت حمايه ابوه. في نفس الوقت تيان كونج يكون مجتمع مع وانج وباقي رؤساء العصابات التانيين ويوريهم الفيديو بتاع يايو وبوتان ويعرفهم ان مينج مختفي وانه حاسس بان دانيال قتله عشان ينتقم منه في اللي حصل مع بوتان. فرئيس العصابه الطيب يخرسه ويدافع عن دانيال كعادته، لكن وانج يهديهم ويقول لهم انه هيحقق مع دانيال بنفسه. ويكون عندهم مشكله ان عصابه النمر الابيض ملهاش رئيس الوقت، فوانج يقرر ان تيان كونج هو اللي يرأس العصابه ويبان ان الرئيس الطيب مش حابب القرار، ولكن في نفس الوقت ما يقدرش يعترض. ولكن وانج بعدها يتكلم مع تيان لوحدهم ويعرفوا انه مش مصدق اتهامه لابنه، وده لانه عارف ابنه كويس ومتاكد انه لا يمكن يأذي صاحب ليه. ويعرفوا انه ما اعترضش كلامه في الاجتماع عشان يخليه هو الرئيس، ولكنه في المقابل يساعده في انه يرجع دانيال للزعامه من تاني، وانه لو ما عملش كده هيقلب عليه. ودانيال ياخد رجالته ويروحوا على المجله، وهناك يستأذن من المدير انه يعطي لفاء اجازه لفتره، وده لانه محتاجها في شغل ضروري معاه. فالمدير يوافق بشرط ان فات واظب انها تبعت الروايه بتاعتها. ونروح لفاي اللي تكون طايره من الفرح وتفضل تظبط نفسها عشان تخرج تقابل بياو. في نفس الوقت دانيال يكون خارج من عند المدير يسأل بياو اذا كان بعت الهدايا لعيله جو. ففاي تخرج وبياو بيحكي لدانيال على الحاجات اللي اشتراها. لما بياو يشكره بالنيابه عنهم، دانيال يقول له انه دي حاجات بسيطه بالنسبه لاوفى راجل عنده في رجالته. فنودي وصاحبتها يكونوا سامعين الكلام ويكونوا عارفين ان فاي بتحبه، فيسخنوها على بياو ويدخلوا في دماغها ان بياو متجوز وكمان عنده طفل. ففاي ما تكونش عايزه تصدق وتسكتهم، ولما تنزل تساله تلاقيه بيكلم ماي مرات جو في الموبايل عشان يطمن اذا كان كل حاجه وصلت، فتصدق كلامهم وتفضل تعيط وتجري على نوت تحكي لها وهي منهاره. ودانيال ياخد فا معاه وهو ماشي، وفا تلاحظ ان بياو قاعد يدور بعينه على فاي، فتفرح وتعرفه ان فاي عندها شغل كتير. ودانيال ياخدها على البيت اللي مخبي مينج فيه. ففا تتصدم لما تلاقي مينج في حالته دي، فدانيال يحكي لها على كل اللي حصل معاه ويكون عايزها تساعده في انها تفضل جنبه كممرضه ليه، وده لانه مش واثق في حد غيرها ومش عايز حد يشوفه لانه هيخلي الكل يصدق بانه ميت. ففا توافق تساعده وتبدا انها كل يوم تروح له تقعد جنبه وتهتم بيه. وعلى الرغم من ان دانيال يكون غيران جدا الا انه ما يكونش عنده حل تاني. بعد فتره مينج يفوق اخيرا ويتصدم لما يلاقي فا معاه، وفا تحكي له ان دانيال هو اللي جابه على هنا وحماه. ولكن مينج يكون خايف جدا على اخوه ويتجنن ويكون عايز يرجع ينتقم من تيان كونج وينقذ اخوه، لكن فا تمنعه وتطمنه على جاي وتقول له الكلام اللي سمعته من دانيال ان تيان كونج عمره ما هيجذب بقتله عشان يقدر يستلم الاعمال اللي بتيجي على سيره عيله تشان. فمينج لما يهدى يفضل يفكر مع نفسه ويكون ندمان انه صدق تيان كونج واذى دانيال، وان دانيال رغم كل اللي عمله معاه الا انه الوحيد اللي ساعده ووقف جنبه. فيرجع يتجنن ويخرج وهو مش قادر يمشي حتى عشان ينتقم، ولكن دانيال يوصل ويوقفه، ومينج عشان مش قادر يواجهه ويبص في عينه ينهار ويفضل يعيط ويصرخ بانه اغبى شخص في الحياه. فدانيال بعد ما يهديه يسمعه تسجيل اوليفر لتيان ويطلب منه يصبر ويخطط كويس عشان يعرف ينتقم منه وينهيه، ويوعده انه هيساعده ومش هيسيبه. فمينج يعتذر له ويشكره، فتكون حاسه ان دانيال مخبي حاجه كبيره عنها وعن مينج وان الحاجه دي مزعلاه. فلما تساله يحكي لها على اللي ياي عمله في بوتان ويعرفها انه مش ناوي يحكي لمينج، وده لانه لو عرف بحقاره اخوه قبل ما يتعب هيتصدم اكتر ما هو مصدوم. يعرفها انه عايزه يتعافى بسرعه عشان يقدر ياخد حقه.
ويعدي وقت على مينج وهو رافض الاكل والكلام، ولكن بعد محاولات كتير من فو تنجح في انها تاكله وترسم الابتسامه الجميله بتاعته على وشه من جديد. في الوقت ده دانيال يمثل على ابوه انه هيبطل يهتم بعيله تشان وهيركز في انه يكبر عصابتهم وبس، ومن تاني يوم يروح لكل رؤساء العصابات يعتذر لهم ويحاول يكسب ثقتهم من جديد عشان يوافقوا انه يرجع للزعامه. ولما يروح للرئيس الطيب، الرئيس ياخد باله من بياو ويفتكر انه واحد من ورثه الزعامه للنمر الابيض، فيقترح عليه يروح يستلم ورثه بدل ما هو سايبه لواحد حثاله زي تيان كونج. وكلام الرئيس يدخل في دماغ دانيال، ولما يسأل بياو عن رأيه يرفض ويعرفه انه مرسخ حياته لحمايته بس. فدانيال يقول له انه ما بيفكرش في امتلاكه وانه هيفرح لو لقى في مكانته الأصلية المناسبة ليه. وقبل ما دانيال يروح لبيت عصابة النمر الأبيض عشان يعتذر من تيان كونج بما انه الزعيم الجديد، وانج يتصل على تيان ويطلب منه يوري ياي لدانيال ويتصل عليه بعد ما يمشي. ودانيال لما يوصل يطلب من بياو ما يدخلش معاه، وده لانه خايف من ان بياو ما يسيطرش على اعصابه. اول ما يدخل ويلاقي ياي في وشه يفهم ان ابوه هو اللي امر بكده، وده عشان يختبره اذا كان لسه بيهتم بعيله تشان ولا لا. فيقوم ماسكه ضربه جامد رغم انه يكون زعلان من انه بيستقوى على شخص ضعيف للدرجات، ولسه هيمثل بانه يقتله. تيان كونج يوقف. فبعد ما دانيال يمشي، تيان كونج يتصل على وانج زي ما طلب، ولما يحكي له على ردة فعل دانيال، وانج يفرح ويكون شايف بان ده الوقت المناسب بانه يرجع ابنه للزعامه. فتيان كونج يتعصب، وده لان دانيال لو مسك الزعامه هيرجع يمنع الاعمال الغير مشروعه، ودي طبعا حاجه وحشه بالنسبه له لانه بيكره يعيش شريف. فيقرر انه يخلص من دانيال وابوه. ودانيال لما يروح يزور مينج عشان يطمنه على اخوه يصعب عليه لما يلاقيه بقى وحيد، فيعيش دور المضحي ويبدا يتجاهل فاه ويرفض يرد على مكالماتها، وده لانه قرر يسيبها لمينج من بعد خساره الكل اللي حواليه. فلما فاه تحس تروح له على البيت تواجهه وتقول له انها مش لعبه عشان يتشاركها مع حد، وانها بتحبه هو. فالحيوان يطلب منها تنساه وتحب مينج، وانه وقتها مش هتندم لان مينج هيعاملها وكانها اميره. ففا ما تصدقش اللي بتسمعه وتتضايق، تعرفوا انها هتنفذ كلامه وترجع لمينج تعيط له وهي بتحكي له. فمينج يزعل عليها ويواسيها من غير ما ينطق. تاني يوم وانج يعمل اجتماع، والرئيس الطيب يستغل الموقف يعرض عليه فكرته بانه يرجع بياو لزعامه النمر الابيض. فوانج يرفض عشان ما يخسرش شغله مع تيان كونج. فلما الرئيس يحاول يقنعه، وانج يسكته ويتعصب عليه. تيان كونج ما يستحملش الرئيس اكتر من كده، ويجيله فكره من خلالها هيخلص من كل اعدائه، ويبعت رجالته يقتلوا الرئيس الطيب ويخلي الشكوك كلها حوالين وانج. فالشرطه يتهموه كمشتبه فيه، ورؤساء العصابات يتفقوا انهم يعزلوا وانج من الرئاسه بما انه مشتبه فيه حاليا وعليه قضيه، ويقرروا يعطوا الزعامه لتيان كونج. فوانج يتجنن ان الكل اتخلى عنه في ثانيه، فمراته بدل ما تزعل عليه تفرح وتقول له ان اللي حصل له نفس اللي هو عمله مع ابنه. ولكن دانيال يقف مع ابوه ويطلب منه ما يزعلش ويتصرف كأن ما فيش حاجه حصلت وهو هيدور على براءته. في الوقت ده تيب يجي عشان يحقق مع ابوه، فدانيال ينزل يقابله ويطلب منه يجي معاه على مكان ضروري هيثبت له من خلاله ان باباه مش هو المتهم اللي المفروض يدور وراه. ودانيال يكون بيثق في تيب فياخده معاه على البيت اللي مينج فيه ويحكي له على كل حاجه حصلت معاهم. اتفق معاه في انه يساعدهم يدوروا وراه تيان كونج ويجيب لهم دليل ضده. في الوقت ده فات تكون مستنيه بره عشان مش حابه تشوف دانيال. فجو وهو واقف جنبها مراته تبعت له صوره لطفله، فمن فرحته يوريها لفا ويحكي لها عنه ويطلب منها انها تعطيه هديه لطفله. ففا توافق، ولما تساله عايز ايه يطلب منها ما تبعدش عن رئيس، وده لانه واثق انه بيحبها قوي. ففا تعرفه ان الموت بس اللي هيوقف قلبها عن حبه. ونروح لبياو اللي يكون هيتجنن بسبب ان فاي رافضه ترد عليه. فلما يروح لها على الشغل عشان يسالها بتتجاهله ليه، يساله لو مخبي عنها حاجه. فبياو يفكرها بتتكلم عن مينج ويسالها لو كانت فا حكت لها، فتفهم غلط وتتصدم ان فا ما قالتش حاجه مهمه زي دي وتعيط وتسيبه وتمشي. ويبان ان نودي وصاحبتها واقفيها وينشروا شائعات عليها في كل المكتب انها خطفت رجاله وماشيه مع راجل متجوز. ومينج يكون عايز يسرع في انه يساعد دانيال ويجيب له دليل ضد تيان كونج. هيحكي لفا ان دانيال في بدايه حكمه منع كل الاعمال الغير قانونيه، ولكن عصابته ما اهتمتش بامره وفضلت محافظه انها تبيع الاسلحه في السر تحت اشراف ابوه اخوه تيان كونج، ويقول لها انه محتفظ بكل اوراق البيع في بيته هنا في تايلاند، ويكون عايز يروح يجيبه عشان يديه لدانيال ويودي تيان كونج في داهيه. ففا تمنعه يروح وتروح هي من وراه بحجه انها تزور ياي، ولما يسمحوا لها تشوفه تلاقيه خايف جدا. فلما تقرب منه يهجم عليها فتخرج له رسمه من رسومات مينج عشان تهديه، ولما تشدها منه قبل ما حد يشوفها معاه ياي يقطعها من غير قصد فيخاف ويفضل يعيط. لكن فا تهديه وتوعده ان اخوه هيجي يحميه. ولسه هتخرج تدور على الاوراق تلاقي دانيال في وشها ويشدها يطلعها بره ويتعصب عليها انها جت على هنا من غير ما تستأذنه ويركبها معاه بالغصب. وتيان كونج لما يجي ويعرف انها كانت هنا يدخل لياي يشوفه فيلاقي معاه جزء من رسمه مينج، وياي يفضل يترجاه انه يرجعها له لانها من اخوه. ونروح لدانيال اللي يفضل يزعق لفا ويقول
بيقول لها ان لو مينج عرف بانها خطرت بحياتها عشان تساعده هيحس بان ملهوش قيمه وضعيف، فتعرفوا انها ما كانتش بتساعد مينج ولكنها كانت بتساعده هو عشان يخلص من تيان كونج. فدانيال يقول لها لو عايزه تساعده فعلا تروح تلم حاجاتها من عند مينج وتبطل تروح له لان بعدها هيقلل المشاكل. فهي تعيط وتطلب منه يبطل يبعدها اكتر من كده لان المسافه اللي بينهم طويله اطول ما هي مستحمله. ولما يرجعوا على بيت مينج دانيال يحكي له اللي هي عملته، فمينج يطلب منها تنفذ اوامر دانيال وترجع لبيتها لانه بقى قادر يهتم بصحته. وبالليل دانيال يروح لمينج عشان يغير له على جرحه ويلاقي فاه ملزقه له لزق جروح من الكيوت على كل جسمه، والاتنين يبداوا يتكلموا عن فاه. فمينج يساله هيختار مين من بين فاه وبوتان لو كانت عايشه، فدانيال يرفض يجاوبه ويغير الموضوع. في نفس الوقت بياو يقدر يدخل بيت النمر الابيض في السر ويسرق الاوراق الخاصه ببيع الاسلحه. تاني يوم تيان كونج يعمل للرؤساء اجتماع ويعرفهم بانه قرر يغير اسلوب منظمتهم ويرجعوا يشتغلوا تاني في الاعمال الغير مشروعه. فوانج يرفض ويعرفوا انهم بيكسبوا كويس من الكازينوهات والملاهي الليليه اللي بيشتغلوا فيها، ده غير ان مفيش عندهم مشاكل مع الشرطه. لكن الرؤساء التانيين يطلبوا من وانج انه يحترم قرار قائدهم. فدانيال يقطع كلامهم ويعرفهم ان عشان زعيم اي عصابه يتحول لقائد فلازم سجله يكون نظيف، وان من صفته احترام القواعد وتنفيذ الاوامر. ولكنه اكتشف ان تيان كونج ما التزمش بالقواعد دي في عهده، فعشان كده ما ينفعش يبقى قائد. فتيان كونج لما يساله عمل ايه، دانيال يعرفه انه كان مسؤول عن تهريب السلاح في السر ويديهم الورق اللي يثبت كلامه. فالكل يجمع على عزله من المنصب. فتيان كونج يتجنن ويروح يطلع كله غله في ياي. لما ترجع شغلها تلاقي كل المكتب بيتكلم على فاي انها بتحب واحد متجوز ومخلف، فتفهم سبب بعدها عن بياو فتعرفه وتخليه يجي يوضح لها سوء الفهم. فبياو يجي لها على طول ويفهمها ان الطفل اللي بيتكلم عنه ابن جو وان هي حبه الاول والاخير، فهي تفرح وتصدقه على طول. ولكن وشها يرجع يقلب بعد ما تشوف نودي وصاحبتها وتخاف لا يرجعوا ينشروا عنها شائعات جديده. فبياو ياخدها من ايديها ويطلع وسط المكتب ويعرف الكل انه عازب، ولكنه قرر يتخلى عن عزوبيته دي لست واحده بس واللي ملكت قلبه من اول لحظه شافها فيها وهي فاي. ففاي تبقى طايره ومفيش حد قدها واصحابها يفرحوا لها جدا، ونودي تكون هتموت من غيظتها. ودانيال بعد ما يرجع للزعامه من تاني ابوه يكون مقرر يجوزه كوان بما انها غنيه وهيتحسن من صورتهم الاجتماعيه، ويعرف ابنه انه حجز لهم ترابيزه في مطعم فخم ويجبره انه يروح يقابلها ويعاملها بلطف. فدانيال لما يروح يعتذر لكوان على تصرف ابوه بانه اجبرها تيجي، فكوان البجحه تقول له انها مش مجبره وانها عارفه بان ابوه معجب بيها وعايزها زوجه ليه، وتقول له انها عارفه كويس انه بيحب فاو مش بيحبها ولكن هي الوحيده الملائمه ليه، وتقول له ان الزواج القائم على الحب مش بيطول على عكس الزواج القائم على الملائمه. فدانيال ما يعبرش كلامها ويسيبها ترغي مع نفسها، وفي طريقه انه يوصلها يهجم عليه واحد يحاول يخلص منه ولكنه ما يقدرش، ودانيال يدافع عن نفسه بمهاره كالعاده ويروح كوان اللي رجلها اتلوت اثناء الهجوم، وهي تفضل تمثل انها موجوعه عشان يدلك لها رجليها. وابو كوان يشوفهم ويتضايق جدا فيروح ورا دانيال على بيته ويساله عايز ايه من بنته. فلما دانيال يقول له ان هو وكوان مجرد اصحاب، الراجل الغيتت زي بنته يتضايق ويقول له انت بعد ما خرجت مع بنتي وواجهتوا الخطر سوا تقول لاصحاب؟ لا يا حبيبي، ده انت لازم تتحمل مسؤوليتك. فدانيال يعني يستغرب مسؤوليه اللي بيتكلم عليها، فنلاقي ابو دانيال داخل ويقول له فعلا احنا هنتحمل المسؤوليه باننا نجوزهم والفرح الاسبوع الجاي. فاحنا ودانيال ما نفهمش فين وليه وامتى وازاي، وابو كوان يتصل ببنته يفرحها انهم قدروا يلبسوا دانيال. فكوان ما تصبرش ومن الصبح تطلع على المجلة عشان تنشر الخبر وتقهر فاء انها قدرت تنتصر عليها، وتدخل المجلة بحجة انها عايزاهم يساعدوها في تجهيزها لفرحها من دانيال. ففاء تتصدم ودموعها تنزل من غير ارادتها، تحاول تهديها عشان ما تخليش كوان تشمت فيها، ولكن كوان بالفعل تكون شمتانة. ومدير المجلة لما كوان تقترح عليه يرتب لها الحفل فرحها زي ما كان مرتب لحفل اطلاق المجلة يرفض، وده لان مجلتهم صغيرة. لكن فاي تقنعه وتعرف كوان ان هي اللي هتبقى مسؤولة عن كل الترتيبات. ولما كوان تخرج من عند المدير تروح لفال مقهورة من العياط وتعطيها مناديل عشان تمسح دموع خسارتها قدامها. ففا تسألها اذا كانت هتتجوز دانيال بس عشان تفوز عليها، فكوان تطلب منها ما تديش نفسها اهمية كبيرة. ففا تحذرها انها تتأذى جامد من الحياة اللي هي اختارتها. وفا تجري على مينجا بقلب حنين تعيط له كعادته، وكعادة مينجي يواسيها ويطلب منها تديله فرصة. فلما تقول له انها مش هتقدر تحب حد غير دانيال يعرفها انه مستعد يستناها 50 سنة متواصلة، ويوعدها انه لو ما قدرش يوقعها في حبه هيبعد عنها. في الوقت ده كوان تنط لدانيال في كل ثانية في حياته وتفضل تكلموا عن تجهيزات فرحهم وحياتهم المستقبلية، وهو طول الوقت ما بيعملش حاجة غير انه يهزلها راسه. تاني يوم الصبح كوان تتصل على فا وتطلب منها تجيب لها مخطط فرحها في مطعم معين. ففا لما تروح كوان كعادتها تستخدم اساليبها
تخاف انها توجع وتجرح فا. وفجأة دانيال يجي وتكون كوان جايباه عشان تزود وجع فا. ففا تحاول على قد ما تقدر انها ما تظهرش دموعها وتبقى اقوى، لكن ما تقدرش. ولما تخلص شغل وتخرج، كوان تروح وراها وتطلب منها توفر عياطها شويه كمان، لان ده هيكون حاجه بسيطه قدام اللي هي لسه هتعمله فيها. ففا تقول لها بكل ضعف انها لو عايزه توجعها فهي فعلا موجوعه، وتترجاها تبطل تضايقها. فكوان تقول لها ان الترجي كده مش كفايه، وتطلب منها انها تنزل تركع قدامها، وان وقتها هتفكر في انها تشفق عليها. ولكن فا تفهم انها انسانه مريضه، وتقول لها انها بتشفق على دانيال انه هيتجوز واحده مختله في دماغها زيها. ولما تيجي تمشي، كوان تشدها من ايديها جامد توقفها. ففا تكون جايبه اخرها وماسكه نفسها انها ما ترزعهاش بالقلم على خلقتها، وتقول لها ان الفرق بينهم انها مش غنيه زيها، ولكن اهلها ربوها ما تعملش الحاجات الحقيره اللي هي بتعملها. فجاه كوان تشوف دانيال خارج، فتقوم راميه نفسها على الارض وتتهم فا بان هي اللي وقعتها. فدانيال يجري عليها يقومها، ولسه هيزعق لفا فتعيط جامد وتجري بسرعه من قدامهم. فجاه ايتي يجي، ولما يشوف فا يروح وراها. فدانيال يكون عايز يروح يشوفها هو كمان، لكن كوان تقول له يسيب ايتي يهتم بيها، ويبان ان هي اللي كانت متصله بيه عشان توري دانيال ان فا هترجع له. لكن دانيال يكون فاهم كويس هي بتعمل ايه، ويطلب منها ما تجبرش فا تجهز اي حاجه لفرحهم، وانها لو فضلت مستمره على افعالها دي هيلغي الفرح. ويوم فرح دانيال وكوان، كل فريق المجله يكونوا متجمعين في بيت دانيال باستثناء فا اللي تفضل قاعده في اوضتها حزينه ما بتخرجش ولا بتكلم حد. في الوقت ده دانيال هو كمان يكون لسه في اوضته زعلان، وبيتمنى انه يتصل بفا عشان يسمع صوتها. ففا تحقق له امنيته وتري ان هي عليه، ولما يرد الاتنين يسكتوا ويفضلوا يعيطوا في صمت. ولكن فا تكسر سكوتهم بانها تبارك له وتتمنى له السعاده. ونروح لياي اللي يفضل يقول لنفسه ان اخوه هيجي وينقذه. فتيان كونج لما يدخل ويسمعه يساله مين اللي قال له الكلام ده، فيقول له بوتان. فتيان يفتكر الرسمه اللي كانت معاه يوم ما فا زارته. فتيان يروح هو ورجالته على بيت فا ويخرج لها الرسمه ويسالها جابتها منين. فتعرفوا ان مينج رسمها لها من زمان قبل ما يختفي. فتيان كونج ما يصدقهاش ويشك ان مينج لسه عايش. فلما يسالها عن مكانه ترفض تقول له حاجه، وقبل ما تروح تتحمى في بيتها يكون هيخطفها. فاهلها ينزلوا عشان يلحقوها. فسيدرك المريض يمسكهم ويضربهم هما الاتنين ويفتري بالضرب على ابوها. فلما تتوسل لهم يوقفوا، تيان كونج يهددها بقتله لو ما اتكلمتش. فقبل ما يعملوا حاجه تقول لهم انها تروح معاهم توريهم الطريق. وفي طريقهم تحاول تتصل على دانيال في السر عشان تطلب منه المساعده. فبياو لما يشوف اتصالها يطلب من دانيال يرد، لكنه يرفض ويعرفوا انه كلمها من شويه. فبعد ما دانيال ينزل على الفرح، بياو يتصل عليها فترد رغم عن العصابه اللي يشدوا منها الموبايل. فتفضل تصرخ تطلب منه المساعده. وبعد ما المكالمه تفصل، بياو يجري على فاي يطلب منها تتصل على اهل فا تفهم منهم ايه اللي حصل. وفاي لما تكلمهم فا ترد تطلب منها المساعده وتعرفها ان تيان كونج خطف فا. فوانج ابو دانيال يسمعهم، ولما يلاقي بياو رايح يحكي لدانيال يمنعه عشان مش عايز اي حد يبوظ الفرح، وانهم من بعد النهارده مش هيتدخلوا في مشاكل النمر الابيض، ويحذروا انه يعصي اوامره والا هيخرجوا من عصابه التنين الذهبي. فبياو يعرفوا انه بيحب التنين الذهبي، ولكنه مش عاوز يفضل فيها لو ده هيخلي دانيال ندمان طول حياته. بيجري لدانيال يحكي له. فابوه يقف في نص الفرح يطلب منه ما يخرجش. فدانيال ولا يعبره ويمشي مع رجالته. وان لما تنزل ابوها يعرفها ان دانيال اتخلى عنها ومشى، فهي ما تصدقش وتنهار عياط، والكل يكون زعلان عليها، بس احنا طبعا ولا نتأثر. ونروح لتيان اللي يوصلوا على البيت اللي فيه مينج. فيسيب فا مع جزء من رجالته ويدخل مع الباقي يدوروا على مينج علشان يخلصوا منه. ولكن مينج يطلع لتيان كونج وهو اللي يضربه. ودانيال يوصل هو كمان مع رجالته ويمسكوا رجاله تيان كونج يهنوهم من الضرب. وفا تطلب من دانيال يجري يلحق مينج بسرعه. وسيدرك يخاف من التنين الذهبي فيجري يساعد تيان كونج يهرب من تحت ايد مينج اللي خلاص كان هيقتله. ولكن مينج يدي رصاصه لتيان كونج وهو بيهرب تصيب دراعه. وبعد ما الدنيا تهدى، فا تيجي وهي بتجري على مينج وتحضنه وتعتذر له انها عرضته للخطر. والحضن المطول ده يكون تحت نظرات دانيال اللي هيموت من الغيره. ودانيال يخاف على ياي ان تيان كونج يأذيه من بعد ما عرف ان مينج لسه عايش. فيبعت بياو وتشو يجيبوه من بيت النمر الابيض، ولكنهم يلاقوا البيت فاضي حتى من الحراس. فمينج لما يعرف يتعصب ويخاف على اخوه، لكن دانيال يطمنه انه طول ما الكتاب الاسود معاه كونج هيخاف يعمل اي حاجه في ياي. وبعد كده دانيال يرجع فال اهلها ويعرفهم بانه هيسيب رجالته قدام البيت لحمايتهم. فابوها يرفض ويعرفوا انه هياخد عيلته ويهرب. فدانيال يعترضوا ويعرفوا انه من الخطر يعمل كده في وقتهم ده، ويترجاه يصبر لوقت ما كل حاجه تخلص، ووقتها هو اللي هيمشي من تايلاند ويبعد عنهم. وبعد ما يمشي يروح على بيت كوان. فكوان قبل ما ينطق تطلب منه ما يعتذرلهاش، وده لان اعتذاره مش هيخلي الناس تنسى اللي حصل معاها وتخليه عنها يوم فرحها. فلما يسالها يعوضها ازاي تطلب منه يجاوبها بصراحه. واذا كان بيشوف فا احسن منها فيعرفها انه حاول كتير يقنع نفسه بكلامها هي وابوه بان الجواز القائم على الملائمه افضل من الحب، ولكنه اكتشف
ان كفة الحب عنده هي اللي هتغلب دايما، يعتذر لها على اللي عمله، فهي تترجاه يديها فرصة تانية، وان المرة دي هتعمل كل حاجة عشان تخليه يحبها اكتر من فا. فدانيال يزعل عليها، واول ما يمسك ايديها تفرح وتفكره اقتنع، لكنه يصدمها انه جاي عشان ينفصل عنها، وده لانه مش عايز يحس بالذنب ناحيتها تاني، ويمشي ويسيبها وهي منهارة. وفي المجلة نودي وصاحبتها يعملوا مشكلة جديدة مع شلة فا، ويلقها على فا انها السبب ورا فركشة الجوازة. فقبل ما فا تقف لهم زي كل مرة، نود توقفها وتفكرها ان المدير حذر من انها تعمل مشكلة معاهم والا هيطردهم هم التلاتة، ولكنها لما تلاقي نودي ما بتسكتش ما تمسكش اعصابها وتضربها هي. فالمدير لما يشوفهم يقرر انه يطرد نودي وجينو وبس، وده لان نود مفضلته ومتاكد من انها كيوت وما بتعملش مشاكل مع حد. وفا لما تخلص شغل تلاقي دانيال بعت لها جو يكون حارس خاص ليها ويروح معاها على اي مكان عايزاه، ودانيال يروح لسيدراك ويطلب منه يجيب له ياي مقابل اي مبلغ هو يطلبه، ويعرفوا ان تيان كونج ما بيبقاش على حد وبيدوس على اللي حواليه في سبيل انه يوصل، وانه لو عايز يكسب بجد يتحالف معاه. ودانيال يكون متاكد ان سيدراك هيجيب له ياي لان واحد زيه خاين بيبيع اي حد مقابل الفلوس. وفعلا سيدراك يستغل خروج تيان كونج مع رجالته فياخد ياي عشان يديه لدانيال، ولكن في طريقه يلاقي تيان في وشه ويطلع انه كان بيمثل انه خارج علشان يعمل له كمين ويشوفه هيعمل ايه، ولما يلاقيه خاين زيه يقتله هو ورجالته. ولسه ياخد ياي ويمشي بيا ويوصل مع تشو ويحاصر كونج باللي معاه ويفضل يضرب عليهم نار. فلما ياي يخاف ويهرب تشو يمسكه ويركبه معاه، فبياو عشان يهرب منهم بسلاسة يفجر لهم عربيتهم. ونروح لنودي وصاحبتها اللي يروحوا لكوان يطلبوا منها تساعدهم وتجيب لهم اي شغل في مستشفياتها، وده لانهم محتاجين جدا للفلوس. فكوان تعملهم بغرور وترفض، فيفكروها بانهم ساعدوها كتير عشان تتقرب من دانيال، فهي تهينهم وتقول لهم ان زلتهم دي بتصير اشمئزازها. فنودي توقفها لما تمشي وتقول لها انها مش مستغربه ابدا ليه كل الرجاله اللي دخلوا حياتها سابوها وتمسكوا بفا في النهايه، ورغم انها مش بتحب فا قوي الا انها بنت طيبه وبتحب تساعد الكل، وده على عكسها هي انسانه بقلب حجر وبارده. فكلامها يجرح كوان، ولما توقفها نودي تقول لها انها لما كانت بتساعدها عشان تقرب من دانيال ما كانتش بتعمل كده عشانها بتكره فا او عشانها غنيه، ولكنها كانت بتساعدها علشان كانت معجبه بيها وبنجاحها في شغلها وكانت بتحلم انهم يتصاحبوا، ولكنها دلوقتي اكتشفت حقيقتها وانها ما تنفعش تبقى انسانه اصلا. ويمشوا ويسيبوها بتعيط بعد ما ظهروا لها حقيقتها الشريره، ويرجعوا على المجله يترجوا المدير يرجعهم الشغل، ولكن المدير يرفض. فالموظفين يشوفوا قد ايه هم بيتذللوا له يرجعهم لان هم اللي بيصرفوا على اهلهم. ففاي تتاثر وتدخل للمدير مع اصحابها ويترجوه يرجعهم لانهم مش هيلاقوا اتنين غيرهم بكفاءتهم في الشغل. فالمدير يوافق اخيرا ويرجعهم، فيفرحوا ويتصالحوا معاهم ويوعدوهم انهم مش هيضايقوهم تاني. وفي اخر اليوم جو هو بيوصل فا يوريها دبدوب صغير اشتراه لابنه عشان يبعتهوله لحد ما يروح له، ويكون فرحان جدا بيه. ففضله على مكتب بارد معين هيقدر من خلاله يبعته لابنه بسرعه، وتطلب منه يروح وهي هتستناه، فيفرح ويشكرها على مساعدتها ليه. واول ما ينزل ويسيبها يلاقي تيان كونج ما نعرفش جه من انهي داهيه ويحاول يخطفها، فجو يخرج على صوتها بسرعه قبل ما يعمل حاجه ويحاول يحميها منهم ويضرب رجالته، ولكن ابن الشريره تيان كونج يخرج سلاحه ويسيب جو برصاصه في بطنه فيقع من ايده دبدوب ابنه اللي لسه ما لمسوش، بعدها يقع على الارض على صريخ فورا بقى عليه ليموت. فتيان كونج مش يستكفى بكده، لا ده يديه رصاصه تانية في التالتة ويخطفها ويمشي. فجو يفضل ينزف جامد ورغم انه مش قادر يتحرك وبينزع مع الموت الا انه يفتح فيديو لمراته وابنه عشان يشوفهم للمره الاخيره قبل ما يموت. وبالليل يكون في اجتماع لرؤساء العصابات الأربعة في وجود دانيال، والاجتماع ده يكون معمول عشان يحتفلوا بافتتاحهم لمشروع كبير عاملينه سوا. وفي احتفالات زي دي بيمنعوا دخول الأسلحة علشان الكل يحس بالأمان. فجأة تيان الزفت يجي برجالة كتير ويهجم على المكان ويقتل واحد من الرؤساء ويضرب الرصاص على وانج أبو دانيال. فدانيال ياخد رجالته وأبوه ويحاولوا يهربوا، لكن زفت الطين يلحقهم هو ورجالته. فلما بيابو يقف لهم يتلموا عليه، ولما يخرشموه ولسه يقتلوه يوصل حبيب القلب ونن العين مينج وهو في قمة شياكته، ويكون جايب معاه جيش من الرجالة ويمسكوا تيان كونج ورجالته يضربوه. فدانيال يستغل الفرصة ويخرج أبوه بسرعة ويطلب من تشو ينقله على المستشفى ويرجع هو يساعد مينج. ولكن وانج بعد الرصاصة اللي أخدها يفتكر مراته لما كانت بتحذره من الطريق اللي ماشي فيه وإنها نفسها تعيش معاه في أمان كعيلة عادية. في الوقت ده تسيب يتصل على دانيال يعرفوا إنهم لقوا جثة جو في الشارع. فدانيال ما يقفش كتير قدام صدمته وزعله لما يفتكر فيخاف لا يكون تيان عامل فيها حاجة، فيجري عليه قبل ما مينج يقتله ويمسكه يضربه ويسأله عن مكان فتيان يرفض يقوله. فمينج يطلب منه ما يضيعش وقت معاه ويروح يدور عليها هو، وانه متأكد انه هيلاقيها في مكان قريب من هنا. فلما دانيال يمشي كونج يهجم على مينج ويكلبشه معاه ويفضل يضحك. فلما مينج يسأله بيضحك على ايه،
كان يفتح قميصه ويطلع انه رابط حوالين نفسه قنبلة، ويقول لمينج انه خايف يدخل النار لوحده فعايزه يجي معاه. فقبل ما يفجرها بياوي يفوق ويجري عليهم بسيفه ويقطع ايد تيان كونج ويزقه بعيد ويتفجر لوحده. في الوقت ده دانيال يوصل لواحد من رجالة كونج فيسأله فين فا، فالواد ده يقوم مدي دانيال رصاصة في ايده، ولكن دانيال يجري عليه يضربه، واثناء ما بيضربوا ببعض دانيال يبعد مسدس الواد عنه ويفضيه في الهواء. وبعد فترة طويلة من الضرب يسأله عن مكان فا، فالواد اخيرا يرد ويشاور له على عربية وراه. فلما دانيال يشوفها يلاقاها فعلا فيها تكون بتبتسم له ابتسامتها العريضة، ولكن دانيال يتصدم لما يلاقاها بتنزف، وده بسبب رصاصة من الرصاصات اللي ضربها في الهواء. فيشيلها وهو مخضوض وخايف ويجري على مستشفى كوان ويترجاها تنقذها بسرعة، فكوان تهديه وتطمنه. واثناء العملية كوان تفضل تفتكر تحذير فا ليها بانها تتأذى بسبب اختيارها، وكلام نودي انها مخلوقة بقلب من حجر ومحدش بيحبها، فتترجى فا ما تستسلمش للموت وانها وتشو لما يروح لدانيال يطمنه ان ابوه بخير الوقت، ولما يشوف جرحه يخاف عليه فيطلب منه يجي معاه يوديه لحد يطهر له جرحه. ولما يلاقي دانيال ما بيردش يعيد كلامه، فدانيال يزقه بعيد عنه ويتعصب جامد عليه. فايت يجيله ويعرفه ان وقفته هنا مش الحل، وان فا تحت ايد افضل جراحة في تايلاند، وان لو عايز يفضل حي ويشوف فا يعالج جرحه قبل ما يتلوث فيوافق ويروح معاه. في نفس الوقت بياو وتشو يروحوا يشوفوا صاحبهم ويودعوه، وبياو يفتكر ان جو كان ناوي يستقيل من العصابة عشان يتفرغ لعيلته ويديهم كل وقت، وينهاروا من الحزن انه ما قدرش حتى يشوفهم. ودانيال قبل ما يخرج من عند ايت يترجاه يبعد عنها لانها لو نجت المرة دي مش هتكون محظوظة المرة التانية. ودانيال يقابل كوان اللي تطمنه، فلما يشكرها تقوله ان هي اللي المفروض تشكر فا، وده لانها فهمت حاجات كتير كانت معمية عنها، وتطلب منه يعرفها ان العملية بتاعتها كانت اكتر عملية خلتها سعيدة في حياتها. وايت يكون بيسمع كلامها مع دانيال، فبعد ما دانيال يمشي يروح لها ويعرفها انه سعيد بتغيرها ويعزمها على الاكل. فكوان تفهم انه بيحاول يصالحها، فيقول لها انه مش هيصالحها ولكن هيغزلها من اول وجديد لحد ما يوقعها في حبه. فتفرح وتطلب منه يحضر نفسه عشان مش هتوافق المره دي بسهوله. ومينج يروح لاهل فا ويعتذر لهم ويعرفهم انه اعتذر عن منصب عصابه النمر الابيض. ودانيال يوصل ويسمعه وهو بيقول لهم انه قرر يسافر بره عشان يعالج اخوه، ولكن عايز قبل ما يمشي يتقدم لهم بطلب الجواز من فا. فدانيال المضحي ما يرضاش يتدخل ويمشي قبل ما يسمع اي كلام تاني يجرحه. وفا تفوق بعد 3 ايام، واول ما تسأل عن دانيال، ففاي تعرفها انه مختفي من يوم حادثتها ومحدش قادر يوصل له. ومينج يجيلها ويعرفها انه خلاص اعتزل عن منصبه لبياو، وان بياو بقى الزعيم الجديد للنمر الابيض. ولما يلاقيها زعلان ان دانيال ما جاش يزورها، مينج يوعدها انه هيخليها تتوقف عن الاشتياق ليه. ويعدي اسبوع وفا تتجهز عشان تخرج من المستشفى، ولكن اصحابها يفضلوا يظبطوا فيها ويمكيجوها، فهي تستغربهم بيعملوا كل ده ليه. فهم يقولوا لها اي كلام ويبان انهم بيخططوا لحاجه، وياخدوها على المجله بدل البيت. فهناك تلاقي الارض مفروشه بالورد، فتفتكر ان دانيال رجع، ولكنها تلاقي بياو جاي يتقدم لفاي. ففاي تعرفه انه ما كانش محتاج يعمل كل ده لانها كانت هتتجوزه برضه حتى لو ما تقدم لهاش. وتطلب من فا تجيب لها الكاميرا من العربيه، فلما فا تروح تجيبها تلاقي دانيال طلع لها من اللامكان، ويعرفوها ان الورد وكل ده ليها هي. ويبان ان مينجا كان بيطلب الجواز من فا لدانيال، وان بعد ما دانيال مشى مينجا راح وراه وعرفوا ان اهل فا هيوافقوا على جوازه من بنتهم لو اتخلى هو كمان عن منصبه في العصابه وبقى شخص عادي. ويعرفوا ان فا مش بتحب حد غيره، وانه لو فكر يتخلى عنها مره تانية ليه هيديه على قفاه. والغيبه اللي دانيال غابها دي كان بيخلص فيها كل شغله علشان يبقى شخص عادي ويتجوزها. ولما يتقدم لفا فتوافق من غير تفكير، واهلها وكل اصحابها يحتفلوا بيهم ويفضلوا يتصوروا كلهم سوا والسعاده تغمرهم. واحب اختم باني اوجه رسالتي لمينج انه خسر فال دانيال ولكنه كسب قلب. وبس كده، اتمنى من كل قلبي تعيشوا قصه حبكم في الحياه وتتقابلوا مع ابطال وبطلات احلامكم. بحبكم جدا، سلام.